كان في ظواهر نفسية لما كنت فترة تدريب ما كنت أشوفها عندنا في المجتمع السعودي. يعني مثلا زي بعض الاضطرابات الشخصية، ما ودي أسمي اضطرابات عشان ما يكون فيها نوع من الاستجمة، ما كنت أشوفها في السعودية. هل في أي من الحالات اللي تجوك على مر هذه السنين يعني سمعت بعدها أنه انتحر؟ أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة البروفيسور عبد الله السبيعي. نتحدث في هذه الحلقة عن اضطرابات الصحة النفسية، كيف يعيش جيل يشبه رقائق الثلج في هذه الهشاشة والتغيرات برضو اللي تعصف به يمينا وشمالا، وعن علاقتها بالصحة النفسية وكيف ممكن الإنسان يحسن من هذه من صحته النفسية وصحته الذهنية. قبل أن نبدأ هذه الحلقة أود منكم مشاركة الحلقة مع من تعتقد أنها تهمه، كذلك اقترحوا ضيوفا على بودكاست فنجان على البريد فنجان@8.com. أما الآن لنبدأ. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. الله يحييك. الحين ما شاء الله صار لك 30 سنة في المجال. يعتمد وين تحسبها. إذا تحسبها من سنة الامتياز، في حقي أنا حتى مقرر من قبل سنة الامتياز. أنا من لما كنت في رابعة كلية الطب كنت خلاص إنه طبيب نفسي. وش اللي خلاك أصلا تقرر يعني؟ وهذا الكلام عام كم خليني أعرف؟ والله أعتقد أنه كان بالتحديد كان 80 ما شاء الله. أي 79 في الحدود هذه. هذه السنة اللي قررت فيها أنك تدخل طب. لا، نفسي. كنت فيها في منتصف كلية الطب وكنا أخذنا دورة الطب النفسي. طبعا أنا قبلها كنت مقرر طب من وأنا في الثانوي. دخلت الطب حسيت أنه عادي، يعني مو بذاك الشيء الواو، يعني سهل انك تتعلمه. يعني اول كنت اقول شلون الطبيب يحفظ كل اسماء الادويه وجرعاتها والامراض وكذا، فلقيت ان الموضوع سهل، يعني ما هو صعب. لما اخذنا دوره الطب النفسي لقيتهم يتكلمون لغه مختلفه. في الطب الجسماني نتكلم عن درجه الحراره، نتكلم عن الالم، نتكلم عن انتفاخ، نتكلم عن اصوات القلب. لما جينا الطب النفسي كل الكلمات خل على جنب، احنا نتكلم عن هلاوس، نتكلم عن ضلالات، نتكلم عن اكتئاب، نتكلم عن هوس، نتكلم عن... فلقيت فيه لغة مختلفة، فقلت لا، هذا المكان اللي انت فيه. هذا المكان. بس وش اللي يخليك يعني انك تاخذ طب نفسي في عام 1980؟ بتصور كم عددكم، يمكن ما في احد حتى. ومدى قبول الناس للطب النفسي، وهل في سوق، هل في احد يبغاه؟ يعني هذه الاشياء ما جت في بالك وقتها؟ هو شوف، القبول حتى للطب كله ترى ما كان جيد. العقل من البيئة اللي أنا جيت فيها، أنا أتذكر في ذيك السنوات كنت في الصيف، تعرف طلع ما عندنا شيء، كانوا يوجهوننا أحيانا المستشفيات، فوجهوني المستشفى العسكري في الطائف عشان قريب من الخرمة ديرتنا وكذا. فشافني واحد من أهل الخرمة وأنا في المستشفى، طبعا لابس البالطو وكذا، قال ما شاء الله مساعد ممرض. يعني حتى طبيب مستكثرها عليه. ولا ممرض، مساعد ممرض. طبعا ما تقص ممرض ولا شيء، بس أنا أقصد فكر الناس في ذاك الزمان إنه يعني مو معقول يكون واحد من جماعتنا من ديرتنا بدوي بيكون طبيب يعني. بس ليش يعني يوم اخترت الطب النفسي وش الدافع يعني؟ بس إن إيش اللي استهواك؟ إيش اللي شفته غير اللغة اللي تكلمت عنها؟ هي بالأمانة هي اللغة. يعني حسيت إنه الطبيب يعني لما تخرج بس زي أي طبيب، اللغة هذه لا قليل اللي يتكلمونها، فكنت أحب إن أتكلم اللغة هذه. وفعلا الحمد لله ما نبدأ دبان، وأعتقد لو عاد بالزمن يمكن تختار. بس أنا اللي ليش فتحت السالفة هذه إنه ودي أعرف ما بين عام 1900 قل 83، يعني ذيك الفترة اللي أبى أقول إنك بديت في الطب النفسي بشكل أكبر، واليوم وش اللي تشوف الفرق؟ لا، الفرق كبير حقيقة. إن جيت على صعيد التخصص نفسه في الفرق كبير، إن جيت على صعيد تقبل الناس الفرق كبير. أنا ودي أعرف المجتمع، أثر الطب النفسي على المجتمع، كيف كان المجتمع يأخذ هذه المسألة واليوم؟
أعتقد في ذاك الوقت يمكن لأن ما في أطباء نفسيين كثير، حتى الطبيب النفسي ما كان مؤثر على زملائه. يعني الآن مثلا تجينا حالات كثير من زملاء محولين علينا، طبيب مثلا شاف عنده مريض، حس أن المشكلة اللي عنده هذه ما هي مشكلة عضوية، فقال مشكلتك نفسية، روح الدكتور فلان ولا كذا. زمان ما كان فيه يعني كان يمكن أقل من أن يعدون على أصابع اليد الواحدة. تلقى واحد في جدة مثلا، واحد في الطائف، واحد في الرياض، ولا اثنين. ف يعني حتى الزملاء المهنة اللي هم الأطباء الآخرين يمكن ما كانوا يعرفون عن الطب النفسي، ولا عن وجود الطب النفسي، ولا عن أهمية الطب النفسي. الآن لا، الآن عددنا كبير. يعني أنا أقدر أقول لك إلى قبل يمكن 10 سنوات كنت أعرف تقريبا كل الأطباء النفسيين في المملكة. لأنهم كان عددهم مثلا يعني يمكن 200 وشوي. أي أعتقد الآن أكثر. الحين كم يعني؟ ما أعرف والله الأرقام، بس أتوقع يتجاوزون 300-400، طبعا سعوديين غير سعوديين. فالفترة الأخيرة لا والله صرت ما أعرفهم كثير، لأن أول كان يا زميل يا واحد من طلابي كلها أطباء نفسيين. الآن لا، بعد ما أنا تركت الجامعة وكذا، فما شاء الله أصبح في ناس كثير تخرجوا من الجامعات، في ناس درسوا برا ورجعوا، فأصبح العدد كبير. طيب أنا ودي الحين هذا على نطاق، بس على نطاق المجتمع. في ذاك الوقت كان أحد يجيك؟ يجي نعم. أصلا كنت شغال في الجامعة، فالجامعة أصلا كمستشفى، ويمكن هو أحد المستشفيات، مستشفى الجامعي ومستشفى العسكري ومستشفى الصحة النفسية، هذه اللي فيها تنويم. فكان يجي حالات وتتجمع الحالات. تعرف حالات التنويم عادة من الحالات الصعبة، فاللي غالبا يروح ويطلع ويرجع ويتابع في العيادات وكذا. فما كان في وقت من الأوقات ما كان، يعني ما أقدر أقول ما كان يجينا أحد، لا كان يجينا ناس دائما. متى الناس بدأوا يعرفون الحقيقة؟ من بعد ظهوري في الإعلام وظهور الزملاء الآخرين، بدأوا الناس يعرفون عن الطب النفسي، وبدأنا نتكلم لغة، يعني تبسيط اللغة، الطب النفسي للإنسان العادي. بعدين صار في ثقة أنه طبيب نفسي سعودي من بيئتنا، فصار في تقبل من هالناحية هذه. طبعا ومع الإعلام المرئي ومع وسائل التواصل الاجتماعي الآن، يعني أغلب الزملاء اللي أعرفهم سواء كان في القطاع الحكومي ولا القطاع الخاص مواعيدهم بالشهرين وبالثلاثة. إيه، ففي طلب على كثير. طبعا جزء من الطلب هذا هو ارتفاع الوعي عند الناس اللي لم يواكبه عدد كافي من الأطباء ولا العيادات النفسية. يعني نحن لا نزال، رغم أن نقول يعني يمكن ضعف العدد، لكن لا يزال نسبة الأطباء النفسيين للمجتمع لا تزال أقل من المأمول. كم المفترض؟ والله ما تحضرني الأرقام، لكن أعتقد أنه يحتاج أن نزيد الأرقام الحالية على الأقل 4-5 مرات عشان نقدر نقول أنه عندنا اكتفاء. يعني اكتفاء، بس واكبنا الأرقام العالمية. طيب الحين يجي في بالي، يعني أنا كنت أبغى أمشي مع هذه الفكرة لأني أبغى أوصل لسبب. يعني اليوم أتصور إذا جيت نتكلم عن وصمة العار عند المجتمع، بظن كذا قراءة بسيطة من عندي أنها ما عاد صارت يعني حاضرة في المجتمع كثيرا. يعني الناس تقدر تروح طب نفسي، وزيارة الطبيب النفسي أصبحت يعني شيء مقبول إلى حد ما، صح؟ مقبول، لكن لا زالت موجودة. لا زالت موجودة، نعم. أنا مثلا يجيني في العيادة ناس، طبعا تعرف الآن بالذات في القطاع الخاص أصبح أي مريض يجي يفتح ملف لازم برقم الهوية عشان موضوع الضريبة، وإنه السعودي ما عليه ضريبة وكذا. فمطلوب أنك تحصل على تأكد من الهوية. فالناس، مو الناس كلهم، بس نسبة من الناس عندهم اعتقاد أنه المعلومات هذه ممكن تكون مشتركة مع جهات حكومية، وأنه ممكن فرصي في التوظيف ولا التوظيف العسكري ما تكون جيدة، ولا من الكلام هذا. طبعا هذا كلام مو صحيح، بس هذه جزء من الوصمة اللي أنت قبل شوي تكلمت عليها. بعضهم يتكلم عن ما مو خطأ أنه يتسجل هذه المعلومات يعني وتقلل نسبة وصول الناس إليكم؟ يعني فعلا إذا تأخذ رقم الهوية الوطنية حقتي. أيوه، هو ما هو نظام خاص بالطب النفسي، هو بالطب كله في أي تخصص كان. يعني ما يفتح ملف إلا برقم الهوية. وحقيقة له أهداف ترى جيدة. من أهداف الجيدة اللي ممكن تظهر إن شاء الله قريبا، إنه عدم تكرر إن المريض ما يروح يزور أكثر من مكان ويحصل على أدوية في نفس الوقت. يعني بعض المراجعين تلقاه
عنده حقية علاج مثلا في مستشفى الحرس الوطني، راح هناك أخذ منهم أدوية لسبب ما ارتاح، سمع عند دكتور ثاني، راح للدكتور الثاني فتح عنده ملف وأخذ منه أدوية. طبعا هذا كله هدر، يعني الأدوية هذه تعتبر هدر، فضلا عن أنه لما يطلع من دكتور لدكتور ما في ولا واحد من الأطباء هذا أخذ الدواء حقه الفرصة الكافية علشان تقدر تقول إنه استفاد منه ما استفاد منه، سواء كان أدوية نفسية ولا مضادات حيوية ولا أيا كانت الأدوية. إذا وصلنا إلى أن يكون في الملف الطبي الموحد اللي احنا نسمع عنه من فترة طويلة، أعتقد أن هذا لازم يكون مرتبط بالهوية الوطنية. إيه بس المشكلة يعني إذا جيت أنا بقدم ممكن يعني بما أنها صارت في ملف ثابت لي ممكن يصير جزء من التقديم على الوظائف ولا في أي مكان أنه يطلبون كشف من وزارة الصحة. هذا ما هو صحيح، هذا ما هو أبدا وارد. ليش؟ لأنه وش الهدف منه؟ إنك مثلا ما تبي تكون عسكري. أصلا المستشفيات العسكرية عندها مديريات للصحة وعندهم مستشفيات، والمستشفيات فيها أقسام نفسية. بل أقدر أقول لك الآن أنه المستشفيات العسكرية فيها عدد أسرة تنويم نفسية يمكن قد مستشفى وزارة الصحة في الرياض على الأقل. فيجي الضابط أو الفرد ويروح المستشفى العيادة النفسية ويشوف الطبيب، قد يحتاج تنويم ويتنوم ويرجع يكمل شغله. ما حد يقول له والله منك جاي ولا أنت كنت في عيادة نفسية ولا لا. فإذا كان هذا على الناس القائمين الموجودين، فما بالك بالأحد يعني بيجي يتوظف ما حد يبحث عنه حقيقة. يعني أنا دائما أقول مراجعين ترى ما احنا في دولة بوليسية. أنت معلوماتك كأنك رايح، يعني مثلا نفرض أنه واحد مثلا عنده مرض جنسي مثلا، طيب مو بأولى هذا أنه يكون معروف أكثر؟ لأن هذا ممكن يكون معدي، ممكن يكون كذا. فمع ذلك ما حد يسأل. يعني أوكي صحيح قبل ما تدخل التوظيف يعملوا لك فحوصات وكذا، بس ما حد يبحث عنك وراك وين رحت وين جيت. طيب الحين أنا بجي لنقطة اليوم وصول الطب النفسي إلى هذه المرحلة اللي أنت تقول إنه اليوم صار فيه زيادة وعي. نعم. هل نقدر نقول إنها زيادة وعي فلذا صار الطلب على الطب النفسي عالي جدا لدرجة إنه أنتم بالأشهر إلى أن أحصل على موعد، ولا هي مشكلة زيادة المشاكل النفسية عند الناس اليوم؟ ما في أرقام قديمة علشان نقارن بهالأرقام الحديثة، لكن المعروف أنه على الأقل من خلال المسح الوطني اللي احنا سويناه مؤخرا، أنه أرقام المشاكل النفسية عندنا في السعودية جاية وسط بين الأرقام العالمية. يعني في بعض الدول أعلى منا، بعض الدول أقل منا. الدراسات الفردية اللي عملت قبل مثلا 10 سنين ولا 15 سنة ولا 20 سنة مثلا على الاكتئاب لوحده ولا على أي مرض ثاني لوحده، تقول نفس الشيء، إنه الأرقام نفس الأرقام العالمية، يعني ما في ذاك الفرق. فأنا ما أعتقد بناء على النقطة هذه، أنا ما أعتقد أنه زادت المشاكل النفسية بقدر ما أنه زاد وعينا بالأمراض النفسية. كنا أول نقول عليها مثلا عين، جن، سحر، كذا. الآن بدينا نفكر لا، أنه ممكن تكون اكتئاب، ممكن كذا. والدليل على أنه هي زيادة وعي، أنه في نسبة، أنا أتكلم عن نفسي أنا، ممكن زملائي يشاركون نفس الفكرة، أنه يجي عدد من المراجعين مجرد ما أسأل السؤال الأول تفضل وش عندك، يعني قل لي وش اللي تشكو منه، يقول عندك اكتئاب. أقول لا معلش قل لي الأعراض وخلني أنا اللي أشخص. يطلع تشخيص صح، عنده اكتئاب. لأنه ما صارت المعلومة صعب الوصول لها. ممكن يبحث في الانترنت يلقاها بالعربي، يلقى مقطع فيديو. كثير يجوني مثلا يقول شفتك مقطع فيديو يتكلم عن الشيء الفلاني، هذا اللي عندي، وفعلا لما يسمع يطلع هذا الشيء اللي عنده. فبلا شك انه اصبح في وعي في معرفه بالطب النفسي كبيره. طيب اذا اخذنا على هذه النقطه، اذا الواحد صار يقدر يشخص نفسه، وانت تقول مثلا يعني الى حد ما يقدر يجيب المعلومه، فوش يخلي يعني فوين يعني وين اهميه الطب النفسي اليوم؟ إذا أخذنا أنه يعني هي لا تزال مشاكل ما حد يقدر يحكم عليها بسهولة. نعم. أنا إذا بطني عورني أعرف بطني عورني أشعر بالألم، بس الاكتئاب هو ما أدري يعني تحليل مشاعر. نعم. فكرة. فهذا اللي يخلي فتلقى أمس كنت أسولف مع أحد كان يقول أنا عندي قلق، يعني هو يقول طيب أحد شيك لا بس أنا عندي قلق.
فتشوف هذه المسألة كيف نخلي الطب النفسي فعلا علم؟ هو ما بنخليه، هو علم فعلا. هو خلاه جاهز خلاص، هو طيب علم. أي الفكرة اللي أنت قاعد تقوله إنه كلمة قلق تستخدم كمصطلح طبي generalized anxiety disorder، اضطراب القلق العام أو اضطراب قلق الأمراض. المفردة هذه نفسها احنا نستخدمها في حياتنا اليومية، أنا قلقان، أحس بقلق. فهنا يجي الخلط بين الناس. يمكن هذا اللي يتكلم صديق كلام تتكلم يقول أنا عندي قلق، يمكن يقصد أن أنا قلق، بس ما يقصد أن أنا عندي مرض القلق أو اضطراب القلق. ولما أقول لك أن يجيني بعض الناس ويكون فعلا تشخيص صح، هذا ما هي الغالبية العظمى، لكن أنا أقول أنه بإمكان البعض الحالات الواضحة أنه فعلا يدرك أنه عنده قلق. لكن عادي تفاصيل مثلا قلق، رهاب، وش نوع الرهاب، هل هو قلق عام ولا قلق أمراض ولا قلق طبيعي. يعني في المقابل لما أقول لك نجي أحد مشخص نفسه وفعلا يطلع عنده قلق، في ناس يجي يقول أنا عندي قلق، لما يسمع يقول يا أخي ما عندك شيء، اللي عندك هو طبيعي زي الناس. أنا أشوف أن هذه ظاهرة زينة بالمناسبة، لأنه اللي ينتظر إلين يكون عنده قلق واضح يعرفه الإنسان العادي هذا طول تأخر كثير. بينما اللي يجي ويقول لك أنا عندي قلق ويطلع ما عنده شيء، بالعكس هذا إنسان حريص وجاء في البداية لو كان في شيء ممكن يتعالج، مثلا جلسات علاج سلوكي ولا كذا، ممكن ما يحتاج شيء، مجرد توجيهات، أحيانا قراءة، خذ الكتاب الفلاني يقرأ فيه ولا كذا. فهذه ظاهرة جيدة. طيب إذا واحد جاء عنده اكتئاب وفعلا يعني عنده اكتئاب، يعني بس خلاص بياخذ الدواء، بتصرف له الدواء وانتهي، ولا وش الطبيعة، وش اللي يصير عليه؟ أول شيء إنه اكتئاب ترى هو التشخيص اسمه اكتئاب، لكن أحيانا يكون له تفاصيل أخرى. يعني في اكتئاب يكون بدون أسباب، مثلا مجرد أنه بدأ يشعر أنه تجيله الأعراض وعنده اكتئاب فعلا. أحيانا يكون الاكتئاب هذا متعلق بأمور أخرى، أمور إما برؤيته للحياة والأحداث، أو ربما بضغوط حياة معينة، أو بطبيعة تكوينه ولا كذا. فالمسألة ما هي مسألة أنه والله عندك اكتئاب خلاص تعطي دواء وانتهى الموضوع. احنا في الطب النفسي اللي كنا ندرسه لطلابنا اسمه بايوسايكوسوشيال ابروتش، يعني عضوي أو بيولوجي ونفسي واجتماعي. فأنت عشان توصل للتشخيص لابد أنك التشخيص اللي ينتج عن خطة علاج وليس مجرد تشخيص. يعني ممكن تقول تشخيص انتهينا، لكن خطة العلاج بتنبني على ما وراء ظاهر الاكتئاب، الجوانب البيولوجية، الجوانب النفسية، الجوانب الاجتماعية. أحيانا ممكن تعالج بالدواء الظاهر، لكن نمط تفكيره اللي يجيب الاكتئاب ما تغير، فبالتالي يأخذ الدواء يطيب صحيح وأموره زينة وكذا، لكن بعد ما توقف الدواء يرجع للاكتئاب مرة ثانية. فهنا لابد أن يكون طريقة العلاج تكون مثل ما التشخيص ينبني على الثلاث أجزاء، هذه طريقة العلاج تأخذ الثلاث أجزاء كلها. ودائما تلقى في العيادات النفسية طبيب نفسي ومعالج نفسي، والمفترض حتى يكون فيه أخصائي اجتماعي، بس عاد دوره لا يزال عندنا قليل، لأنه أحيانا الأشياء اللي يحتاج أن يشتغل عليها تكون خارج أدواته، يعني خارج إطاره. أوكي، إذا الطبيب النفسي هو اللي بيعالج الأشياء الحيوية والمعالج هو السلوكية، الاجتماعي إيش يسوي؟ الاجتماعي يجي في الجوانب الاجتماعية، مثلا جوانب متعلقة بالعمل، جوانب متعلقة بالأسرة، جوانب متعلقة بنمط الحياة، أشياء زي كذا. وهذا عادة تربوي ولا طبيب؟ لا ما هو طبيب، هو تربوي. يعني نعم بالضبط، زي النفسي علم النفس، والاجتماعي أيضا من كلية التربية. وين تشوف علم الأعصاب في المسألة هذه واليوم اللي جالس يصير فيه من تطور؟ النيوروساينس. اي اطباء الاعصاب عيال عمنا، احنا وياهم مشتركين في نفس العضو. هم ينظرون له من الجهه الحركيه والجهه الحسيه، احنا ننظر له من الجهه الانفعاليه، الجهه السلوكيه. ولذلك كثير من زملائنا حق الاعصاب اثناء فتره التدريب حقهم ياخذون جزء منها في النفسيه، احنا في النفسيه ايضا ناخذ جزء في الاعصاب، فبيننا أشياء مشتركة. وأتكلم عن نفسي، وأعتقد أيضا كثير من زملائي يشاركون نفس الشيء، أنه كثير من الحالات ممكن يجينا على أساس أنه هو عنده مشكلة نفسية، نقول لا مشكلتك أعصاب، تروح لطبيب الأعصاب، ويروح طبيب الأعصاب ويطلع في عنده مشكلة أعصاب. وش الفرق بين المشكلة النفسية والمشكلة العصبية؟ هي فيها أجزاء مشتركة بينهم، لكن زملائنا الأعصاب يهتمون بالأجزاء الحركية. مثلا واحد
يعني اما عنده مثلا رعشه ولا ما تتحرك يده ولا رجله ولا كذا، او الاشياء الحسيه اللي يكون فيها فقد الاحساس باللمس ولا النظر ولا السمع فانت ولا هنا كذا. تشير الى طبيب الاعصاب. انا بس الأعصاب ودي إيه؟ عالم الاعصاب اللي هم الطبيب بالضروره. أنا ما أعرف إيش مقصود بعلم الأعصاب. يعني اللي هو إحنا كلنا يسموننا العلوم النفسية العصبية. آه. يعني النفسية والأعصاب وجراحة الأعصاب، كل الثلاثة هذول. إيه لا، لأن أتكلم عنه يعني بظني أنا، يعني هنا ممكن أن أجهل أنه ممكن كلهم بخلفية طبية، ولكن القصد اللي هو فهم حركة الأعصاب. واليوم يعني تلقى كثير من الدراسات يعني وبدأت البحوث اللي يعني يقدرون يكتشفون مثلا الاكتئاب بدون أجوبة الطبيب، يعني أو الأجوبة عليه لا، يقدر يعرفها مباشرة من حركة الخلايا العصبية في الدماغ وكذا. ما أظن الآن ما في تشخيص عندنا في الطب النفسي، ما في تشخيص لا كلينيكي. يعني معتمد على أشعة ولا فحوصات ولا كذا. تشخيص يعتمد كلينيكي. احنا يمكن لازم الطب الوحيد اللي يعتمد على التشخيص الكلينيكي. أوكي. لكن علماء الأعصاب هم مجموع من الثلاثة هذول كلهم. يمكن الريسيرشرز اللي يهتمون بالدراسات الأبحاث العصبية والخلايا والأشعة والكذا، يمكن هم اللي يهتمون بهالجانب هذا. لأنه مكان يعني ضخم وفي تغيرات كثيرة وتطورات يعني مش طبيعية. لكن ودي أرجع النقطة هنا على التغير الحين في المجتمع وفهمه علاقته بالطب النفسي. ففي هنا الدكتور إسماعيل العرفة ودي أعرف إذا تتفق أو تختلف. فهو يقول وهو عنده كتاب الهشاشة النفسية. فكان يقول أننا أمام جيل غير ناضج يرفض أن يكبر ويتحمل مسؤولياته، يتحطم سريعا في العشرينيات، يميل لتهويل المشاكل البسيطة وتضخيم الألم لجذب التعاطف. فإنه وهنا يعزو أن الجيل أصبح أصلا هو هش أي شيء ممكن يخليه يكتئب ولا يقلق ولا. نعم. أنا أتفق معه حقيقة، لكن أنا أظن هذه ما هي رؤية طبيب نفسي بقدر ما هي رؤية يمكن أي واحد متعلم مثقف عاش فترة من الزمن. يمكن الشباب ما يلحظون الشيء هذا لأنهم المعنيين بالكلام هذا، لكن اللي كبير في السن بيلاحظ الشيء هذا. وأنا أعزوها لتغيرات مجتمعية أكثر منها لأسباب نفسية. يعني لو تنظر مثلا إلى قبل خلينا نقول 40 سنة مثلا، وين كان يقضي الطفل الورد والبنت؟ مو بالضروري يكون طفل حتى لو كان كبير، وين يقضي وقته؟ يا مع أمه وأبوه في البيت، يا مع أمه وأبوه في المزرعة، يا مع أمه وأبوه عند حلالهم إبل ولا غنم ولا كذا، ولا في دكان. فالولد والبنت مع الأب والأم. المهارات الاجتماعية تنتقل من الجيل إلى الجيل مباشرة في كل مرحلة عمرية، يعني يتقن المطلوب منه في ذيك المرحلة. في العصر الحديث ما صار هذا ممكن. الأب موظف مو معقول يأخذ عياله معه للمكتبة، الولد في المدرسة، الأم مرحلة متأخرة شوي صارت أيضا هي الأخرى موظفة. فأصبح في انفصال بين أفراد الأسرة، يعني يقضون وقت طويل بعيدين عن بعض. يجتمعون على وجبة، يجتمعون يمكن رحلة ولا طلعة ويكند ولا شيء. لما جاءت وسائل التواصل الاجتماعي قضت على الباقية من التواصل الأسري. يعني أصبحوا جالسين مع بعض لكن كل واحد على جوال، أو حتى ما يجلسون مع بعض. التلفزيون اللي كانوا يجلسون عليه أصبح أيضا ما عاد في تلفزيون. فالتفكك الأسري اللي صار بسبب التغيرات المجتمعية هذه جعلت الولد أو البنت ما يمتلك المهارات اللي تخليه يواجه صعوبات الحياة ولا كذا، فصار أصبح يميل إلى التضخيم، يميل إلى الهشاشة اللي قال عنها الدكتور. طيب ودي أنا هنا أخذها، كيف تشوف أثر التفكك الأسري اللي أنت قبل شوي ذكرته؟ أثر هذه ضعف الروابط الأسرية وتفكك الأسرة وعدم وجود أسرة متماسكة زي ما كانت قبل، كيف تشوف أثرها على الإنسان اليوم؟ امتداد للتفكك هذا، يعني نحن كآباء لما نستشعر أنه والله إحنا بعيدين عن عيالنا وأكثر وقتنا في العمل وما نشوفهم، ويمكن لضر عن الدوام الواحد عنده بزنس ولا تجارة يطلع يطقطق فيها ولا كذا، فوشلون نعوض عن تقصيرنا
الفلوس، نعطيهم فلوس. بتروحون تلعبون، روحوا لعبوا ملاهي ولا أي شيء. بتشترون الألعاب على الجوال، اشتروا ألعاب على الجوال، وكأنه خلاص احنا قمنا بدورنا كآباء ووفرنا لهم كذا. فهذا جعل الطفل أيضا يعني بالإضافة إلى التفكك أصبح فيه شعور بالوفرة، يعني كل شيء به موجود. وصل إلى مرحلة أنه كل شيء موجود ومع ذلك يكون طفشان. الألعاب مالية البيت ويقول لك أنا طفشان. يعني أعرف أمهات تلقاها تخلي الولد والبنت يلعب اللعبة، لما شافتني منها رفعتها، لأنه مو معقول بنشتري كل يوم لعبة. وجبنا لعبة واحدة من الألعاب القديمة اللي حقنا كنا شايلينها، انبسط فيها واستانس فيها، بعد يومين ثلاثة بدأ يمل منها، رجع اللعبة القديمة. فالمقصد أنه الوفرة مع التفكك الأسري جعلت ما في إحساس بقيمة الشيء اللي في يده. هذا الإحساس لما يحس إنه طفشان لما يقرأ ولا إذا يسمع واحد من يقول والله يا أخي عندي أنا مكتئب، دخلني في قضية إنه بدأ شخص نفسه أنا مكتئب، بدأ يتقمص شعور إن أنا مكتئب، بدأ يشعر بالكآبة والحزن وكذا، أو القلق زي ما قلت قبل شوي. فأنا أشوف أن تأثيرها هو بدأ بأشياء يمكن غصبا عنا اللي هي قضية العمل وما العمل، انتهى أو في الوسط جت وسائل التواصل الاجتماعي، بعدين الوفرة، إلى أن وصلنا إلى مرحلة أنه أصبح الطفل كل شيء عنده وما هو بسعيد. وأيضا تأثير الإعلام، يعني إحنا أعتقد فترة من الفترات دخلت علينا ثقافة ما هي ثقافتنا، فغيرت في مفاهيمنا كثير. وأجزم أنا، هذا رأي شخصي بالمناسبة، هذا رأي عبد الله السبيعي، ما هو بالدكتور عبد الله السبيعي إنه هالتغيرات هذه إحنا نفسنا كمجتمع راح نغير رأينا فيها. يعني مثلا تقصد ثقافة غربية ولا؟ ثقافة غربية، إيه. يعني قضية مثلا إنه لا تقول للولد لا تزعله، لا يشعر بكذا، لا يشعر بكذا، أصبح في شعور بالاستحقاق، إنه لا أنا من حقي كذا، أنا مفروض. وصار الولد ممكن يحسس أمه وأبوه بالذنب إنه يزعل عليهم وما يكلمهم وكذا، ويروحون يراضون وش فيك يا حبيبي وأنا آسف ومدري إيش. إذن وين التراتبية هذه اللي فيه أب، والأب له احترامه وله قيمته، وأنت لازم تسمع كلام ولازم تتعلم أنك أنت تتحمل علشان خاطر أبوك، لأن إذا ما تعلم أنه يتحمل في الصغر ما راح يتحمله في كبره. يعني هي مهارات لازم يتعلمها الطفل في مرحلة مراحل عمره، لأنه لو ما تعلمها في المرحلة هذه لن يتعلمها في مرحلة أخرى. وأضرب لك مثال، لو واحد مثلا الآن طفل عايش في السعودية وراح في سن مثلا 20 ولا كذا أمريكا ودرس في أمريكا، مهما تكلم لغة إنجليزية تعرف أن هذه اللغة الإنجليزية مبلغة. نفس الشيء المهارات الاجتماعية إذا ما تعلمها في سن مبكرة راح تعرف أن الشخص هذا أوكورد، هذا الشخص يعني يبدو غريب الأطوار كذا وهو كبير. وهذا الآن قاعدين نشوفها الآن في الشباب اللي أعمارهم 14 15، تشوفهم مرتبكين، ما يعرف حتى السلام، تقول السلام عليكم ما أدري وش يقول. المصطلحات اللي حنا نستخدمها في حياتنا اليومية، مثلا أنت عايدة، مثلا عيدك مبارك، العام وأنت بخير، ما يعرف شو يرد، ما أدري شو يقول. وأصبح الآن يطقطقون عليهم ذاك شفتها ولا لا، مثلا اللي يتكلم، أظن حتى واحد مرة تكلم عنها في تويتر، الظاهر الدكتور غميز متخصص في اللغة العربية، أظن بندر أعتقد أنه ما نتأكد، بس كان يتكلم عن أصبح يستخدموا يعني مصطلحات أجنبية إنجليزية ترجموها العربي، مثلا أنا آسف لأجلك، I'm sorry for you. يعني ما في طيب شيء بالعربي يعني مقابل لها، ما في شيء مثلا أحسن العزاك ولا أي شيء من هذا، يعني في هذه المشكلة موجودة بس ما يعرفها، لأنه أصبح يعني هو في بيئة لكن لا يبدو أن ينتمي للبيئة هذه. صحيح. لأنه ثقافته أصبح من بيئة ثانية. فأصبح غريب حقيقي، يعني راح للبيئة اللي هو يعتقد أنه يعرفها راح يعتبرونه غريب، وهو أيضا في بيئته يعتبر غريب. طيب مثل هذا الشخص اللي تربى مثلا وأهله موظفين كبار، اليوم عنده الشبكات الاجتماعية، يعني اليوم الشبكات الاجتماعية برضو لها تأثيرات كثيرة.
هذا الشخص وش تقدر تقول اليوم عنده مثلا أزمة عدم الاستحقاق مثلا، نرجسية مثلا، وش اللي أنت تقدر تشوفها؟ أعتقد أزمة هوية، يعني لا يدري هو عربي ولا أجنبي، هو مسلم ولا ما هو مسلم، هو صغير ولا كبير. يعني شعور بالاستحقاق أنه كبير وهو لا يزال صغير. حقوقه كطفل يعني بس وش تأثر على جانب النفسي؟ أعتقد بتأثر عليه لما يكبر، أنه ما راح يكون زي ما قال الدكتور، أنه راح يكون شخصية هشة. يعتقد أنه من حقه كل شيء، ويشعر بالمظلومية. زوجتي ظالمتني، إذا كان مرأة بتقول زوجي ظالمني، المجتمع ظالمني. يعني ما راح يكون في عنده الاستعداد أنه يتحمل ويعطي علشان يأخذ. لكن بالمناسبة يمكن استدرك على النقطة هذه أيضا من خلال مشاهداتي في المجتمع، هذه مشاهدات عبد الله السبيعي بدون الدال. أنا أشوف أيضا في توجه جيد في المجتمع الآن. يعني مر فترة ترى كلنا مثلا الولد ولا البنت علشان أيضا نحس إنه سوينا شيء صح نقوم نطلع من مدرسة حكومية ونخلي مدرسة خاصة عشان يطلع ويأخذ ممتاز ويدخل الجامعة وهو مستوى ضعيف. يعني ما الآن أصبح في صعوبة في دخول الجامعة، أصبح ما يدخل إلا واحد متميز فعلا. أصبح في إدراك عند الآباء، وأصبح في هجرة بالذات. أنا أعتقد السنة هذه بالذات واضح أن في هجرة من المدارس الخاصة مرة ثانية المدارس الحكومية. جزء منها يمكن بسبب أنه نسجل عيالنا في مدرسة خاصة، والمدرسة الخاصة ما ندري يمكن دراسة عن بعد وحرام أدفع فلوس في شيء. لكن أنا أعتقد أنه في إدراك، لأنه مسألة أني أودي ولدي مدرسة خاصة علشان يجيب علامات وما يستاهلها، أصبحت هذه في شعور، في إدراك أنه هذا غلط، وأنه لا أنا أجني عليه لو سويت له كذا، فلازم أني أودي مدرسة حكومية خليه يتعلم صح وينجح بجدارته، وبعدين يكون العلامات اللي يجيبها يستحقها. أنا ودي مثلا إذا أنا مثلا شاب عندي هذه المشاكل، وشلون ممكن أتملك هذه المهارات اللي تغيب عني؟ هو شوف، المهارات إذا ما تعلمتها في الوقت الصح صعب أنك تتعلمها في الوقت الغلط. مثل ما قلنا في اللكنة لابد يبين على لكنتك، لكن ليس مستحيل. عاد هذه تختلف وش المهارة اللي ناقصة، وين المشكلة بالضبط. بعضهم ترى ممكن يدرك نفسه هو عندي مشاكل ويبدأ يصلح نفسه ويبدأ يتعلم، مثل ما واحد مثلا يعيش في بيئة مختلفة يتعلم عاداتهم وتقاليدهم ولغتهم، وممكن تصير لغته زينة، يعني ما يكون مثل لغة الأم لكن يفهمون عليه يقدر يتعايش يعني. وفي ناس لا، يحتاج إلى مساعدة. متى يحتاج إلى مساعدة؟ لما يواجه مشكلة مثلا ما قدرت أتعامل مع زملائي في العمل، عندي مشكلة مع زوجتي، عندي مشكلة في إني مع نفسي أنا مثلا ما أنبسط، ما أستانس، ما أعرف كذا، ما عندي قدرة على كذا. وبالذات أنه يعني لما يصل مرحلة من التعليم جيدة يبدأ يكون عنده إدراكات أعلى، فهنا يكون عاد النقص اللي عنده ممكن يتعلمه من خلال يا إما عيادة نفسية إذا كانت المشكلة نفسية، أو أنه يشتغل على نفسه في بعض المهارات الناقصة فيه. يعني بعضهم مثلا يقول أنا عندي مثلا أدرك مهارة اللغة، عندي اللغة العربية ما هي عندي جيدة، فيبدأ يتعلم لغة عربية. أو معلوماتي مثلا في ثقافتي ولا في الدين ولا كذا يبدأ يصلحها، فيبدأ يصير في نوع من انسجام مع المجتمع بعد ما يصلح النقص اللي عنده، فيتضاءل النقص. طيب أنا ودي أعرف برضو كيف ممكن أعرف إني مستقر نفسيا؟ هو الأصل إنك تكون مستقر نفسيا، الأصل إنك تكون مستقر نفسيا. فالسؤال إنه متى أعرف إني ماني مستقر نفسيا؟ إذا متى أعرف إني ماني مستقر نفسيا؟ ثلاث جوانب. لما تعاني بينك وبين نفسك، يعني زي الشخص اللي قال لك أحس إني ضايق صدري على طول، أحس إني مكتئب، أحس ماني مستانس، أحس إني على طول خايف قلقان، أيا كان. إذا هذه المشاعر أو أي مشاعر أخرى أو أفكار ضايقتك بنفسك، هذه قد تكون علامة إنه عندك مشكلة نفسية وتحتاج إنك تبحث الموضوع مع أحد مختص. هذا جانب. الجانب الثاني، إذا تكون الضيقة إنها مستمرة، ولا إنه ضايق اليوم صدري أو لي أسبوعين ضايق، ولا لأنه ممكن أن أكون ضايق بس إنه ضايق صدري. هو الفلسفة إنه لما يكون عندي مشكلة أنا ضايق صدري منها، أتفهم ليش ضايق صدري، لأنه عندي مشكلة فلانية. أوكي، لو طولت أو أنا حسيت إنه ما يستاهل الموضوع أو إنه ما له سبب، هنا نبدأ نقول إن هذه أصبحت مشكلة. ومرة ثانية نرجع للنقطة اللي قلناها قبل شوي، إنه ما يضر حتى لو أنت ضخمت الموضوع ورحت للدكتور مثلا ولا عيادة وقال لا ما فيك شيء،
احسن من انك تنتظر وبعدين تروح يقول لك لا ترك متاخر. أول شيء إنك بتخليني أنتظر 3 شهور لين أوصل لك، بعدين بدفع فلوس فبيضر. مو بس بتدفع فلوس في مستشفيات حكوميه. مستشفيات حكومية مجانا؟ طبعا طبعا في مستشفى وزاره الصحه، فيها مستشفيات، مستشفى الجامعه، مستشفيات مثلا العسكريه. في الرياض زي أي مستشفى مثلا. الرياض في المستشفى العسكري، في الحرس الوطني، في بس أنا الجامعي، كمواطن ما أدخل. في الصحه النفسيه اللي عندك الجامعي، وعندك الصحه النفسيه، وعندك جامعه الامام، وعندك يعني في اكثر جامعه نوره. أي أحد يقدر في طبعا مو باي احد، منسوبيهم طلابهم. اي لا، فانا اتكلم عن المواطن، ما لي علاقه، مالي في جامعه. المواطن يعني عندك تامين بتروح عياده خاصه، اذا ما عندك تامين عندك مستشفى وزاره الصحه. بس التامين ما يغطي صح؟ اللي يغطي في جهه يغطي فيها. نعم يغطي في جهه يغطي فيها. وعاده كم كلفته غالي جلسه العيادات؟ زي كلفه اي عياده. ما ادري. في عندنا ناس مفهوم انه الطب النفسي غالي. بس اللي لانهم يحسون غالي انك ما شقت بطنه ولا ما استخدمت جهاز ولا شيء، فيعني تسولف معي ساعة وتاخذ فلوس، يعني ما سويت شيء. بس يعني كم الفلوس مثلا؟ هي فلوس 300 400 زي التخصصات الأخرى. طبعا ممكن أقل حسب المكان وحسب كذا، بس معدل تكلم عن العيادات الكبيرة والمستشفيات الكبيرة هي نفس يعني تروح حتى نفس المستشفيات العيادة النفسية وغير النفسية سعرهم واحد، إن لم يكن أقل أحيانا. فالجزء الأولى قضية أنك أنت تعاني بينك وبين نفسك. الجزء الثاني لما يكون اللي حولك يعانون، يعني بدأت الزوجة تشتكي، أنت دائما معصب علينا، أنت ما تجيب لنا طلباتنا، ما تودينا، ما تجيبنا، ما تهتم بالعيال، أو العيال بدوا يشتكون من أمهم ولا من أبوهم، أو صار له مشاكل مع الآخرين، يعني مو بضر يكون أهله، يعني ممكن يكون زملاء، ممكن يكون. فهذا أيضا مؤشر، لأنه يعني مو معقول يكون الخطأ فيهم كلهم وأنت الوحيد اللي صح. ما دام العيال اشتكوا ولا زوج اشتكت ولا اللي حواليك بدأ يشتكون، عندك مشكلة. عادة إيش تكون هذه المشكلة؟ تكون مشكلة نفسية غالبا، قد تكون مشكلة مرضية، وقد تكون مشكلة في طبيعة شخصيته. أحيانا تكون من الضغوط مناسبة. يكون واحد مثلا يمر بفترة معينة على ضغوط مالية ولا بناء ولا شيء، فتلقاه يمر فترة عدة أشهر وهو نفسيته ما هي بزينة، فهنا ممكن تأثر على الآخرين. بس ما أقصد أنه ممكن يسوي لها شيء، قد يكون عند حالة مرضية وتعالج دوائيا، وقد يكون مجرد توجيهات أو كذا. هذه الحالة الثانية، يعني يتأثر هو أو يتأثرون اللي حواليه. الثالثة أنه يتأثر أداءه، يعني أداءه في العمل يبدأ يقل، مثلا يبدأ ما يركز، يبدأ مثلا يغيب، يبقى كذا. وأداءه في الأشياء الأخرى، يعني مثلا ربة المنزل، وين أداءها؟ أداءها في المنزل في العيال. إذا لقيت نفسها والله أنه ما عاد تهتم بالعيال، ما عاد تطبخ أول، ما عاد تشرف على العاملة كذا، قصرت في حق بيتها في زوجها، هنا بدأ هنا يصير فيه مؤشر ثالث إنه في مشكلة. بس يعني هذه اللي أنت تقولها أحس إن أغلب الناس تمر فيها. لا ما تمر فيها. لا، لو مرت فيها، شوف أنا أقول مرة ثانية، لو مرت فيها أنا مثلا، وأنا أعرف ليش أنا مرت فيها، والله أنا قاعد أمر بضغوط وكذا، أنا راح أفهم نفسي إنه أنا ترى أمر بضغوط، اللي حولي عائلتي راح تفهموني أمر بضغوط، فما راح تكون مشكلة يعني. ولو وصلت إلى درجة إنه صارت مشكلة، أصبحنا فعلا نتكلم عنه يحتاج أن يزور عيادة نفسية، وأصبحنا إنه أصبحت ماني بسوي نفسيا، أنا أحتاجني مساعدة. مو بالضرورة إنه يطلق علي مريض، لكن أمر بمعاناة نفسية وأحتاج المساعدة فيها. المساعدة هذه مو بالضرورة تكون دواء، مو بالضرورة تكون تنويم، ممكن مجرد أن يجي أحد أتكلم، أفضفض، توجيه، تعليمات، ممكن أحتاج بس أني أغير من زاوية رؤيتي للأشياء اللي أنا أمر فيها، وبس يعني أحد أخذ بدي بس الفترة هذه وأعديها وأمشي. طيب الآن إذا عندي مثلا واحدة من هذه الثلاثة أو شعرت بشيء، متى أروح للطبيب نفسي، متى أروح للمعالج نفسي؟ أنا ما أعتقد في فرق حقيقة، لأنه إن رحت للطبيب النفسي هو بيقيم حالتك، وأنا أزعم قد أكون متحيز لتخصصي أن الطبيب النفسي أقدر بحكم خلفيته الواسعة، يعني خلفيته النفسية، خلفيته الطبية، أنه يقدر يقول أنه يعني يحتاج إلى دواء ولا ما يحتاج إلى دواء. هذا جانب. الجانب الثاني الأطباء النفسيين أيضا في منهم معالجين، يعني منهم أنا دوائي بالمناسبة، أنا أشغل كل الأدوية. في لي زملاء أطباء
ويشتغلون على الأدوية، لكنهم أيضا عندهم سبيشال انترست، عندهم رغبة ولا تدريب خاص في العلاج اللادوائي، وممكن يعالجوا اللادوائيا. فمن هنا يكون الطبيب زي ما قلت لك يعني عنده القدرة أكثر. لكن في من زملائنا كثير، زملاء الأخصائيين النفسيين، لو جاهم المريض وحس أنه حالته تحتاج إلى علاج دوائي، يحيل للطبيب النفسي يقول تحتاج إلى علاج دوائي أول شيء، بعدين ممكن نرجع نكمل مع بعض. فما أظن الشخص بيخطئ لو راح هنا ولا هنا. أوكي. طيب هل يخطئ لو ما راح؟ يخطئ لو ما راح. لو ما راح. طيب هل الأصل إنه يبدأ من مكان قبل، مثلا من طبيب أسرة، من مكان ما، بعدين يتوجه إلى طبيب الأسرة؟ ما في شك إنه هو يمكن يكون النقطة الأولى. بيقدر يعرف إنك تحتاج، إن عندك مشكلة نفسية. إيه نعم. بل أنه حتى في كثير من الحالات اللي يكون المنطلق شكوى جسمانية. يعني كثير من الناس مثلا تلقى يشتكي من المعدة، يروح لطبيب الجهاز الهضمي وياخذ المضادات الحموضة وعندك ارتجاع وكذا. نفس المريض قاعد يقول للطبيب أنه أنا عندي حموضة وعندي كذا وعندي خفقان ويجيني مع ضيق تنفس. طبيب الجهاز الهضمي بحكم تخصصه هو مهتم بالجزئية هذه. طبيب الأسرة لا، ما عنده اهتمام معين فيها فيعرفها كلها، فيقول أنه والله مشكلة ألم في المعدة ومع خفقان ومع ضيق تنفس، هذا ما له علاقة بالمعدة. وش ممكن له علاقة فيه؟ ممكن تكون نوبات هلع، ممكن تكون قلق. فهنا يبدأ أنه بدل ما نروح باتجاه المناظير وكذا، لا، نبحث وش الأعراض الثانية الموجودة، فيصل إلى تشخيص أنه هذه حالة قلق. والطبيب الأسرة أو الطبيب البرايمري كير أو الرعاية الأولية عنده القدرة أن يعالج كثير من الحالات النفسية والعضوية اللي ما تحتاج إلى مختص. وهنا بالمناسبة ترى تيجي مشكلة أنه كنت أتكلم مع واحد من زملائنا متخصص في الأنف والحنجرة، يقول أنا بروفيسور والمفروض أني أنا تكون تجيني يعني حالات خاصة اللي تحتاج الخبرات حقتي. 3/4 شغل عالج الزكام. ويمدي طبيب الأسرة أو الطبيب الأولي يعالج. طبعا ما تحتاج انك تروح والله اروح لاستشاري الانف والحنجره عشان عندي زكام. طبيب العادي يكشف عليك وياخذ مسحه، واذا كانت تحتاج مضاد حيوي يعطيك مضاد حيوي، ما تحتاج قال خذ كمادات وبندور وخلاص انتهينا. طيب بس طبيب الرعايه الاوليه وطبيب الاسره يقدر، انت تقول انه يقدر يعالج بعض الاشياء النفسيه؟ إيه. شلون؟ زي ايش مثلا؟ وش يصرف ادويه؟ اي طبعا يعني يعالج حالة الاكتئاب، حالة القلق، حالة الرهاب، يعني كثير من الأشياء اللي احنا الآن مشغولين نعالجها المفترض ما تجينا. وش المفترض أن يجيك إذا عالجت كل هذه؟ تجينا، شوف لما أنت تكون متخصص، يعني احنا الآن أنا الرعيل الأول لطبيب نفسي عام، وإن كان عندي سنوات تدريب أكثر في الأطفال، لا مو أكثر، يعني أكثر من غيري في الأطفال. الآن أصبح استشاري طب نفسي تخصص اضطرابات المزاج، استشاري طب نفسي تخصص اضطرابات الذهانية، استشاري طب نفسي تخصص كبار السن، استشاري طب نفسي تخصص الذاكرة ومشاكل الذاكرة، استشاري طب نفسي تخصص الأطفال، تخصص التوحد، الأمراض الجسمية النفسية. فالمفروض أنه حقيقة هذا الطبيب الاستشاري في الجزئية الصغيرة هذه اللي عنده خبرات كبيرة فيها، تحولت الحالات اللي يحتاجها فعلا، اللي يحتاجون خدمات الحالات المستعصية. بينما طبيب الأسرة لا، يشوف الحالات العامة الدارجة. ما مدى وجود هذا يعني كم من التنوع في الاستشاريين؟ كان أسفل نقاطع، كان يتكلم أحد الزملاء أطباء القلب، وكان يتكلم عن مراكز القلب عندنا، فيقول يعني عندنا في الرياض أكثر من مركز قلب. طبعا اسمها مركز قلب ونفتخر فيها بلا شك وكذا، بس أنه ولا واحد منها يرقى إلى أنه يكون مركز قلب مثلا عالمي. ليش؟ لأنه متفتتة. يعني لو كان مركز واحد وكلنا نحول المركز هذا وكلنا نشتغل في المركز هذا،
أصبحت الخبرات فيه أكثر، الأسماء اللي فيه أكبر، الأبحاث اللي تطلع منها أكثر، المخرجات اللي تطلع منها عمليات ولا علاج ولا كذا، حاجات فعلا ما حد يقدر فيها إلا هو. أصبح يعني ريفيرال سنتر أو تجيله من أماكن أخرى، حتى ممكن من خارج المملكة. زي مثلا التخصصية، المستشفيات التخصصية كيف يكون أداها أعلى، زي لما تكون مثلا مستشفى كذا في هارفارد ولا مستشفى الفلاني في كليفلاند ولا كذا. من وين جت لأنه من كل أمريكا يحولون. صح. فأصبح عنده مركز كبير وفيه خبرات وجمعت فيه الخبرات كلها. فنفس الشيء في الطب النفسي، لما تصير الكل شغال على الأشياء البسيطة، دور الطبيب الأسرة ما عاد يصير له دور. صح. إذا كلهم يروحون يعطون الاستشاريين. وبالمناسبة يعني لما تجي مثلا المدن، أوكي صحيح المريض ترى ممكن يروح للطبيب النفسي، لكن في القرى وفي الأرياف ما عندهم طبيب نفسي. ممكن طبيب نفسي يجيهم يوم واحد في الأسبوع، تلقى لفلة على كذا قرية. طيب ليش مو طبيب الأسرة اللي موجود عندهم، أو الطبيب العام أو طبيب الرعاية الأولية الموجود اللي عندهم، ممكن ترى يقوم بالعملية هذه كلها. بس الناس في ذهنهم أن هذا طبيب حق سماعة ويكشف وكذا، فلما عنده مشكلة نفسية ما يروح له، فلان الفلاني معروف أروح له وخلاص. يعني أجيب إلى الآن أنا عندي تصور عن طبيب الأسرة والطبيب العام، يعني إنه واحد ما أدري متى راح صدق. يعني ما في سبب يخليني أروح على طول أي شيء، يعني ولا أدري وين سبب المشكلة هذه، لكن إذا في ذهن كل الناس أنا يعني أعتقد أنه يعني لها علاقة بنظام الصحة في البلد نفسه. يعني أذكر لما كنت مبتعث في كندا، قعدت 4 سنوات ونص ما شفنا أحد متخصص، لا أنا ولا زوجتي ولا عيالي. كان عندنا دكتورة باكستانية في الحي اللي هي الفاميلي فيزيشن، أي واحد منهم يمرض يروح لها. حتى عمل الولادة من الولادة هي تروح للمستشفى وتولد وكذا، يعني هي المسؤولة عن الحي ولا المنطقة اللي فيها. إذا احتاجت إنه يتحول إلى، طبعا الحمد لله ما احتاجنا، بس أقصد إنه الفكرة إنه إذا احتاج خلاص يحول بتحويل يروح المكان الثاني. طيب برجع على الاستشاريين والتخصصات الاستشارية في هذه، ما مدى تنوع استشاريين في الطب النفسي في السعودية؟ موجودين بهذا التنوع. نعم. تخصص أطفال، تخصص كبار، تخصص توحد. نعم موجودين، لكنهم سواء كان في القطاع الخاص أو في القطاع الحكومي ما عندهم الخدمات اللي تخدم التخصص الصغير هذا. يعني مثلا طبيب نفسي، ما سألت قبل شوي طبيب نفسي وأخصائي نفسي. الطبيب النفسي المفروض أنه ما يشتغل بمفرده. إذا كان هو بيصرف أدوية بس، يحتاج إلى معالج سلوكي معه، يحتاج إلى أخصائي اجتماعي، يحتاج إلى معالج تحليلي، يحتاج إلى التخصصات النفسية المختلفة، بحيث أنه تتضافر كلها لأداء خدمات معينة. الطبيب مثلا الأطفال يحتاج إلى أحد يكون متخصص في العلاج السلوكي للأطفال، متخصص في العلاج الأسري أيضا، لأنه الطفل هذا هو عنده أم وعنده أب، مفترض أنهم الشيء اللي يطبق في العيادة مفروض هم يطبقونه معه في البيت عشان يكون في استمرارية للعلاج. يحتاج يكون في أحد متخصص في التوحد، يحتاج يكون أحد متخصص في العلاج الوظيفي مثلا. هذه التخصصات الصغيرة ما هي موجودة، فلما يصير ما هي موجودة ما يقدر يؤدي دوره. يعني تخيل طبيب عمليات مثلا هو متخصص في جراحة القلب، لكن ما عنده طبيب تخدير، ما عنده تمريض متخصص، ما يسوي شيء. طيب ودي يتحول في النهاية إلى طبيب عام. لا طيب ودي أعرف الآن الأمراض النفسية، مثلا الاكتئاب، قلق، هذه أمراض عضوية ولا؟ هذا السؤال اللي دائما أصعب الإجابة عليه. هي نظرت لها إن قلت نفسية، تبي تقول لي وين؟ طيب وليش تعطون أدوية إذا كان نفسية؟ زين. وإذا قلنا عضوية ليش يسمونها نفسية؟ فهي حقيقة أي شيء في الإنسان هو شيء عضوي. الظواهر نفسية. يعني الأمراض النفسية صحيح ممكن تظهر أحيانا على شكل ألم في المعدة زي ما قلنا، ولا خفقان ولا كذا، لكن ما وراء الخفقان لو سألت المريض هذا بيقول لك نعم أشعر عندي قلقان، أشعر عندي خوف، أشعر عندي كذا. فما التفاصيل تقدر تربطها مع بعض، الجانب العضوي هذا بالمشاعر النفسية الموجودة عنده، بالأفكار اللي عنده. لكن دائما تلقى فيه
مشاعر، تلقى فيه أفكار، تلقى فيه سلوكيات. زين، هذا اللي يميز، اللي خلينا نقول عليها إنه هي أمراض نفسية، لأنها في ظاهرها شكوى نفسية وفي أصلها عضوية. أصلها عضوية. وعضوي نقصد فيه إنه وراءها خلل كيميائي. طبعا بالمناسبة نقول خلل كيميائي، ترى ممكن بعض زملائنا حتى علم النفس يقول لك لا، ما في خلل كيميائي. لا، لأنه لما نتكلم عن الاكتئاب نتكلم عن نظريات، في ثوابت. مثلا على سبيل المثال في الاكتئاب، أضرب مثال بالاكتئاب، انه في نقص في مواد معينه، السيروتونين، نورابينفرين وكذا، والادويه تشتغل بانها ترفع مستويات المواد هذه، ولما يرتفع مستوى المواد هذه يجي المريض يقول الحمد لله انا تحسنت، وفرق كبير مع الدواء. لكن لما أنا قلت قبل شوي نتكلم عن بايو سايكو سوشيال ابروتش، طيب من وين جاي أجل إذا كان العملية بهالبساطة هذه؟ وين الجانب الاجتماعي وين الجانب النفسي؟ يجي الجانب النفسي بأنه لما يكون أنا عندي نظرة سوداوية مثلا للحياة، أميل إلى تضخيم الأمور وإعطاء أكبر من حجمها والتفكير الكارثي catastrophic thinking، هذا النوع من التفكير يخليني أكثر من غيري الإصابة الاكتئاب. فأنا ما أفكر بالطريقة هذه، الفكرة أنه يصير فيه depletion، يصير فيه استهلاك للسيروتونين. لما يصير فيه استهلاك السيروتونين وينقص يبدأ تجي الأعراض الاكتئاب. فأنت ممكن تعالج دوائيا بأنك ترفع السيروتونين، لكن ترفعه بيرجع مرة ثانية يستهلك، فيحتاج أنك تشتغل عليه من ناحية أخرى، بأنه يتعلم الشخص هذا كيف أنه يغير من طريقة. وهنا تحتاج أنت أخصائي، وهنا تحتاج إلى علاج، هذا أخصائي ولا طبيب، بس إنه تحتاج إلى علاج معرفي سلوكي، علاج تحليل اللي يكون. فهنا يجي متكامل، هنا يجي دور اثنين. بس ما يمدي أن نأخذه سلوكي ويعالج الاكتئاب. يمدي إذا كان الحالة في بدايتها حالة الاكتئاب، لكن أحيانا يجي المريض هو في حالة يحتاج أصلا إنه يتحسن شوي عشان يقدر يشتغل. لأنه هذا ترى شغل. بعض الناس ترى يتوقع العلاج السلوكي، وهذا أنا يعني فرصة أن أقولها من بركم الآن. كثير من المرضى لما يجي وأقول له أنت تحتاج إلى علاج معرفي سلوكي، يا أما مع الدواء أو خلينا ننتظر على الدواء وروح العلاج السلوكي. يا دكتور والله أنا جربتها ورحت. طيب جربتها وين؟ رحت لفلان، تكلم يعني جلس معي جلس، حسيت أن الكلام اللي يقوله عارف، يعني ما في شيء جديد. يعني حكم عليه من جلسة واحدة. يتكلم عن العلاج المعرفي السلوكي ترى زي العلاج الطبيعي. أنت كونك رحت عند معالج طبيعي مثلا ولف لك يدك ولا رجلك ولا كذا، ترى هذا مو بكل شيء. يحتاج أنك تتعلم المزيد، وخطوة عليها خطوة عليها خطوة عليها خطوة، تماما مثل الدراسة. أنت لو تروح المدرسة مثلا ولا تودي ولدك المدرسة يوم، تقول الله ما أحسن استفاد شيء خلاص بطلعه، ما يمديه يا حبيبي. أنت لازم تنطر عليه وتاخذ جلسة، جلستين، 3، 4، هنا بعدها تبدأ. يعني الجلسة الأولى عادة حتى تكون مجرد بس إنك تعرف المريض ويعرفك وتعرف وش عنده وكذا. بعدين يبدأ فيه اللي بنسوي في العلاج السلوكي كذا وشرح الفكرة. الجلسة اللي بعدها يبدأ نشتغل خطوات. فالناس يعني يتوقعونها زي الكوك بوك، يعني زي مقادير الطبخة 1 زائد 2 وقل لي وخلاص وأمشي. بس أنا هذه مشكلة العلاج النفسي أو الأمراض النفسية بالإجمال. يعني إذا جينا نأخذها إنه أنا إذا انكسرت رجلي يعني أعرف إنها انكسرت، أشعر بالألم، وإذا بديت تعالجها أعرف إنك جالس تعالجها وإنك جالس تسويها وأشوفها تتعالج قدامي. فكل شيء أقدر أقيسه، أنا أقيس الألم وأشوفه قدامي وأقيس علاجك له. وإذا إذا أنت تقول إنه أنت نظرتي بسيطة وأنت على شكلك يعني تأخذها على قياس فرد شخص، أنا أشوف إني أقدر أسحبها على الوزارة كلها، وزارة الصحة، إنها تعاملها بنفس الطريقة. فتجد أن اهتمامها بالعلاج للأشياء العضوية، مثلا العضوية بقصد معنا كل عضوية، بس يعني الكاسر، الأمراض الباطن، أمعاء، أذن، ما أدري إيش، كلها تلقى في مستشفيات لها متاحة بكميات كبيرة، أطباء مليانين، كل المستشفيات يعني قابلة التأمين يغطيها، وتجبر إجبارا من الوزارة أن التأمين البوليس أنها تكفي العين والأذن بس المسألة النفسية جانبية كما لو أنها رفاه. صحيح. ولذا يعني هنا تبدو المشكلة النفسية يعني. صحيح، هذا كلام صحيح 100%. والوزارة عندها إدراك بالشيء هذا. والوزارة أنا أعرف أنه في خطتهم للسنتين 3 سنوات القادمة راح يكون في توفير للخدمات النفسية في كل الجهات اللي تقدم خدمات صحية،
سواء كان الدفاع ولا الحرس ولا الصحة ولا القطاع الخاص ولا التعليم، لابد أن يكون في يعني نسبة الاهتمام بالأمراض النفسية راح تكون أكثر من التخصصات غير النفسية، لأنه فعلا زي ما تفضلت في نقص في الخدمات هذه، والوزارة مدركة للشيء هذا، سواء كان من ناحية الخدمات نفسها أو العاملين فيها أو التوعية فيها. وتشوف أنه أثرها على الإنسان أن الأمراض غير النفسية كما هي الأمراض النفسية ذات الأثار في السوء وفي العلاج وحياته، قدرته على تأدية حياته بشكل جيد. يعني الآن يعني بشيء ثانوي. شوف، واحدة من الأشياء اللي تخلينا نقول أنه في العلاج النفسي الناس ما يقدرونها التقدير الكافي، جزء منه لأنه أغلبها بالمتوفر في القطاع الخاص، المريض جاي بيدفع من نفسه، ما هو مغطى بالتأمين، فلما يجي مرة مرتين ثلاث ويحس انه والله مره الاولى تكلم معي، الثانيه ما ادري ايش وكذا، ما قاعد اخذ شيء يعني، والكلام اللي قاله كل النصائح، فهو يستخسر انه يدفع فيها وما لومه صراحه. زين، فلما يجي التامين يغطيها هذه يعني تشيل عنه العبء هذا، فهو يقول طيب خلينا نعطيه فرصه، ما دام اني دافع خلينا نعطيه فرصه مرتين. لما يوصل الجلسه الثالثه يبدا لا انه بدأنا نتكلم بزنس، بدأنا نتكلم يعني شيء مفيد، بدا يشوف اثر. اي نعم، لانه كان على المثال وانت تقول انه اول يعني يوم راح للمعالج فقال اني جلست معاه وجلس يسولف معي، يعني فعلا انا ليش ادفع مثلا 300 ريال او 500 ريال وما اشوف نتيجه، بعدين بقعد معاه فكل مالي بخسر، تصير 1000 تصير 1500 تصير 2000 3000 انا لسه ما شفت نتيجه. صحيح. لا عطني دواء وخلاص. لكن هاي ترى العلاج الطبيعي نفس الشيء، انت لما يكون عندك كسر ولا شيء اوكي صحيح جبرت الكسر، لكن علشان انت تعالج وظيفة العضو ما راح تشعر في يوم انك تحسنت، ولا ثاني يوم ولا ثالث جلسة ولا رابع جلسة، وتروح يوميا بالمناسبة، واذا في قطاع خاص وما عندك تأمين تدفع عليها يوميا، مو مرة كل اسبوعين ولا كل اسبوع. طب بس يعني مثلا اللي اذا انكسر واحد زمان عند الاولين يعني انكسر ويبان تعور ولازم يتجبر بس ما كانت عندهم سواليف الامراض النفسيه ذي كلها وكان حياتهم حلوه يعني. اي ولذا كان في عريج وكان في كذا. واحد عرج وقاعد يعرج طول عمره سموه عريج. لا بس اذا تعالج يعني يدري انه لازم يتعالج وخلاص، فكانت هذه حياتهم تتمحور حول هذه الامراض النفسيه ما كانوا يدرون عنها. إيه؟ وعاشوا ولا جاهم شيء يعني. لا ما فليش الحين صارت لا مو صحيح. لا مو بصحيح هذا الكلام. لا جاهم شيء جدي قال ان عندك جاهم شيء لكن انهبل انجن خلاص وكذا. انا اذكر انا في طفولتي كان واحد من جماعتنا مربوط في الشجره وصح صدق والله يعني خلاص، وكان عندي يعني يقولون مجنون. اي مجنون. وفعلا كان يعني بمصطلحاتنا العاميه مجنون. طبعا بالمصطلحات الطبيه عنده فصام، عنده حلال وإبل وكذا، خذوها جماعته وخلاص يعني تقاطعوها، وقعد كم سنة معروف يعني كان يكلم نفسه ويهدي وكذا، إلين قيض له الله واحد من جماعتنا برضه راح وتعلم برا ودرس وكذا، جاء خلنا بشوف يمكن الله يعافيه. أخذه وداه للدكتور محمد عرفان، لا يزال موجود يعني حي يرزق، وكان عنده عيال صغيرة في الطائف. أنا أعرف الشخص هذا اللي كنت أشوفه مربوط في شجرة، رجع بعدها بكم شهر يجلس في المجلس مع رجال وتكلم وعادي ولا في أي شيء. لا إله إلا الله. وأعرف بعد فترة اشترى له سيارة واسترد حلاله من عند جماعة اللي خذوه وكذا وعاش طبيعي. هذا اللي كان مجنون، هذا اللي كان مربوط في الشجرة. فمن كم واحد على شاكلته، لكن لأنه ما فيها قصة النجاح هذه ما نذكرها. صح. يعني بقي وخلاص. طيب إذا الحين أنا بدخل على مدخل، الحين ناخذ أن الأمراض النفسية هي عضوية. نعم. وعضوية يعني معناتها زي أمراض ثانية تأخذ دواء عشان يعالج إما أن تكون أشياء ناقصة في جسمك فيعالجها. فإذا دام أنها عضوية ليش في ناس برضو أنت تربطها بالدين؟ نفس الفكرة قبل شوي، لما واحد يكون عن نظرة سوداوية مثلا، واحد يجزع مثلا أي مشكلة ولا كذا يبدأ يضيق صدره ويحزن وكذا. الدين أنا ربطها بالدين من ناحية أنه الدين ليس مسألة شكليات. الدين ما هو لحية، الدين ما هو يعني اختزال الدين في اللحية ولا في ثوب القصير
ولا بالنسبة للمرأة في الغطاء ولا القفازات. هذا اختزال للدين في الظاهر. الدين اللي فعلا يفيدك في صحتك النفسية اللي هو الإيمان. ولذلك تلقى أنا كتبت مرة عنها في تويتر مراتب الدين: الإسلام والإيمان والإحسان. الإسلام تصلي وتسلم وخلاص لا إله إلا الله. الإيمان هنا تؤمن بالقدر وتؤمن بأن الله اختار لك الخير. طيب لما فعلا تؤمن بالأشياء هذه ما راح تهون عنك كثير من المشاكل اللي تصير لك، ما راح تعطيك بعد أنه والله يعني حتى في أسوأ ظروف لو مثلا حصل وفاة ولا حصل خسارة فادحة ولا شيء، أن الدنيا هذه كلها برمتها ما هي بنهاية العالم. فهذه الرؤية اللي يعني بعيدة عن الكارثية، فيها حتى في مدرسة علاجية الآن اسمها مدرسة القبول الالتزام أو شيء من القبيل، مثل ترجمتها بالعربي ما أعرف. هذه الفكرة اللي تخلي أن التدين يكون له جانب وقائي من الأمراض النفسية. طيب شلون جانب وقائي إذا كان فيها كيمياء؟ زي ما قلنا، لأنه التفكير السلبي اللي يستنزف النواقل العصبية ممكن تغيره بالاطمئنان الإيماني وكذا. في واحد من الزملاء الدكتور خالد الجابر، أعتقد جيد لو تستضيفه، يتكلم كلام جميل في الموضوع هذا وعنده بحث في الموضوع هذا كثير، وأقدر أقول عنده مدرسة في طور التكوين على الأقل في الوقت الحاضر، واللي هي مدرسة قديمة. فالربط ما بين الدين هو من خلال ما بين الدين والطب النفسي هو من خلال أن الدين هو اللي يشكل أفكارك، يشكل رؤيتك الحياة، يشكل تقبلك لما أنت فيه من خير أو شر، وبالتالي يوفر لك النواقل العصبية عندك هذه ما تستنزف كثير، وبالتالي يقلل من فرص دخولك في بعض الأمراض النفسية، مو كلها يعني. لأنه يجي يقول لك الحين يعني إذا أنا متدين حتى لو إن كان إيماني عالي جدا، بس إذا انكسرت رجلي إيماني ما راح يفيد في المسألة هذه. نعم صحيح. فهنا ليش تعتقد أنه يختلف في الطب النفسي؟ لأنه مفترض انكسرت رجلك، أنا ما أدري شنو على رجلي هي مكسورة يعني انكسرت رجلك يعني قبلت أو ما قبلت هو عظم بيلتئم. طيب. لكن هنا نتكلم عن الدماغ اللي هو العضو المسؤول عن المرض النفسي، هو العضو المسؤول أيضا عن الإيمان والقضايا الإيمانية وكذا. فإيمانك بيقلل من استهلاكك النواقل العصبية ولا فرص وقوعك في أخطاء فكرية أو أخطاء ذهنية اللي ممكن دخلك في القلق والاكتئاب، لكنها ما لها علاقة بكسرك في الرجل. طيب اليوم في دراسات كثيرة على مستوى العالم، وما أبغى أطلع السعودية منها، هي أنه الكل اليوم يبعد عن الدين، وكثير من الشباب أصبح أكثر يميل إلى أنه يبعد عن سواء السلوكيات أو الإيمانات، أو أنه إيمانهم أصبح أضعف إن لم يتخلوا عن الدين بالكامل. كيف أثر على اليوم أنت تشوفه يعني في العيادة بشكل يومي؟ كيف تشوف أثر هذا على الشباب يعني؟ والله شوف في واقع النفسي. شوف ترى موضوع الدين أتكلم عن الإيمان. زين، الإيمان ترى ما هو مقصود الإيمان في الإسلام، حتى في الديانات الأخرى لما يكون عندك إيمان بجهة عليا الله ولا اللي يكون، راح تلقى أنه قدرتك على التحمل تكون أكثر، وبالتالي ممكن فرصتك يعني نفس النتائج تقول أنه علاقة الدين والإيمان ولا الفيث بالمشكلات النفسية موجودة على كل الديانات. طبعا أنا كمسلم أقول الإسلام هو الدين الحق، يعني ما نبقول هذه على أساس أيضا ما حد يقول أنت قاعد تقول تميع الإسلام ولا تقول الإسلام زي أي مات لو أنت بحجر لا شفاك، لا ما أقول الكلام هذا. عرفنا سؤالك إيش كان اليوم؟ أيوة، بما أنهم قبلوا كيف تشوف اليوم أثر على نفسياتهم؟ أنا ما أقدر أقول إني شفتها الآن لأن توه صراحة، يعني أنا أعتقد إنه إنها موجة لسه، الموجة هي توه في بدايتها، ممكن نشوفها بعدين. ممكن الموجة هذه يكون في رجوع لها. ترى لو شفت عبر التاريخ ترى مر فترات، يعني قيام الدولة
تطهير الجزيرة العربية من الأوثان والشركيات وكذا. الآن الإسلام الحمد لله يعني في وضع جيد، قبله كان في وضع جيد. فالموجات هذه يعني تبي تروح وتجي، لكنها يعني كم تأخذ. لكن هنا يمكن الوتيرة أسرع. واحد اليوم مو بس هذه، يعني اليوم أنت تتكلم عن ضعف الوازع الديني، واحد هذا، بعدين الميول إلى الفردانية أكثر من أي وقت سابق، فهذا ضعف الترابط الأسري والمجتمعي. بعدين الثقافة الأمريكية اللي اليوم جالسة تشكل هذا العالم من جديد. فاليوم اختلفت حتى موازين الأب والولد، الرجل والأنثى، الذكر والأنثى، كل شيء اليوم جالس يختلف. صحيح. يعني أحس هذه تربك اللي لا يرتبك يعني. صح. يعني ما أدري كيف بيكون أثرها على المجتمع وعلى الإنسان، كيف ممكن يقدر يقاوم كل هذه التيارات. ما أدري بيقدر يقاوم ولا لا، لكن بالتأكيد أنها راح تعمل ضغط على الإنسان علشان يقاوم. الإنسان بطبيعته يبحث عن المخارج، فممكن يكون في جانب البعد عن الدين ولا الوازع الديني ولا كذا، ممكن الإنسان ينغمس في شيء ثاني يلقى نفسه فيه ويلقى ذاته فيه. قد يكون عمل، قد يكون هواية، قد يكون شيء، فهذا ممكن يخفف عنه بعض الجوانب. لكني أعتقد، ومرة ثانية هذا رأي عبد الله الصبيعي، ما هو رأي الدكتور عبد الله الصبيعي، إنه بلا شك أنها راح تترك أثر. لأنه كان في ظواهر نفسية لما كنت فترة تدريب ما كنت أشوفها عندنا في المجتمع السعودي. يعني مثلا زي بعض الاضطرابات الشخصية، ما ودي أسمي اضطرابات عشان ما يكون فيها نوع من الاستجمة، ما كنت أشوفها في السعودية. ما ودي أعرف ايش تقصد. يعني في اضطرابات شخصية، يعني ما أتكلم عن مرض إنه أتكلم عن كيمياء، أتكلم عن طبيعة شخصية، يعني نمط معين، ما كنا نشوفه عندنا في السعودية كثير. الآن لا، صرنا نشوفه زي ما كنت أشوفه لما كنت في كندا قبل 30 سنة. يعني أصبح عندنا موجود. فالتغيرات اللي على مستوى الشخصية اللي أنت تتكلم عنها، مثلا ضعف الوازع والهوية وذكر وأنثى وحلال وحرام، غربي ولا شرقي، والأشياء هذه اللي يعني تأثر على الشخصية أكثر. فأعتقد أنه هذا الشكل من المشاكل النفسية، أعتقد أنه هذا اللي بيكون الأكثر ظهورا عندنا في مجتمعنا. اليوم فيه مثلا تطبيقات، وهذه برضو جاي من برا، بس ما أدري إذا هي جاي من برا فإذا هي صح وتنطبق علينا ولا لا. مثلا زي التأمل وغيره أو اليوغا حتى، ما مدى تأثيرها على تحسين الصحة النفسية؟ هي مؤثرة بشكل إيجابي. إيه نعم. وهي يعني تعرف في العلاج في الطب النفسي دخل في موجة كانت موجة التحليلية، المدرسة التحليلية، ثم جت المدرسة المعرفية، ثم جت المدرسة البيولوجية. هذه الأشياء تكلم عنها التأمل وكذا، هي تفرعات من المدارس هذه. طبعا بعد ننظر لها أن التأمل هذه جاي من ديانة معينة، ولا أن فيها جوانب دينية قد تخالف الإسلام، ترى مو بالضرورة. يعني ممكن في مدارس الآن تتكلم عن التأمل وتتكلم عن اليوغا وكذا. أنا قلت قبل شوي عن القهوة منزوعة الكافيين. هذه القهوة منزوعة الكافيين. منزوع منها الجانب الديني ومأخوذ منها الجانب اللي يصلح لكل البشر. يعني فكرة التأمل والشيء، فكرة التأمل أنك تصفي ذهنك وتكون قادر أنك يعني المؤثرات الخارجية تبعدها عنك، ويكون تركيزك على ذاتك أكثر شيء. وهذه يعني ما لها علاقة بالدين، سواء كان دين إسلامي ولا غيره. طبعا بعض الناس يقول لك طيب التأمل أنا ممكن أصلي وكذا. إيه معلش تصلي إذا كان الصلاة بتكون فعلا تحقق لك الجانب التأملي، لكن الصلاة وانت تركع وانت تحسب وتكسر وكم 100 وكم مدري إيش، لا، هذه ما صارت الصلاة تؤدي الجانب التأملي أو جانب الخشوع وكذا المطلوب. اليوم ودي أعرف كم حاجة، يعني اللي ممكن عادات معينة تحسن من حالتي الصحية.
أوكي. إذا قلنا التأمل إنه مفيد أسوي بشكل مستمر، اليوم مثلا الرياضة ما مدى أثرها على الصحة النفسية؟ الرياضة ما في شك لها تأثير، وفي دراسات عليها، يعني لا واحدة ولا اثنتين، في دراسات كثيرة تقول أنه بالذات لحالات القلق والاكتئاب أنه تأثيرها يوازي في بعض الدراسات تأثير مضادات الاكتئاب. بل أن بعض الدراسات قالت أنه الناس اللي كانوا يأخذون مضاد الاكتئاب وتركوا مضاد الاكتئاب رجع لهم الاكتئاب، بينما اللي كانوا يمارسون الرياضة حتى لما تركوها ما رجعت لهم حالات الاكتئاب. فالرياضة ما في شك أنه لها تأثير إيجابي. الرياضة الآن ينظروا لها الناس أنه الرياضة أروح النادي لا، مو بلازم. ترى في الرياضة مجاني، في ممشى، في الأسواق الآن بدأت الجهات الرسمية يركزون على أنه الأسواق حتى ممكن يكون فيها مكان للمشي، الناس يمشون فيه مكيف وكذا. التسوق يكون أيضا أماكن مفتوحة، فالمقصد أنه يكون في حركة ويكون في نشاط. يعني هذه بحد ذاتها كافية على التأثير على ما أقدر أقول كافية، لكن مفيدة على الصحة النفسية. مفيدة للصحة النفسية. إيه؟ الاختلاط أيضا مفيد. يعني ترى عندنا الآن بالذات بعد ما يعني من بداية كورونا وكذا أصبح في ناس يجونا في العيادة يتكلم يقول صرت بعد أحب أختلط مع الناس. طيب طبعا يقول ما أختلط مع الناس، أول ما تبرد يمكن عندك اكتئاب ولا شيء. طيب كيف خاطرك؟ كيف مزاجك؟ كيف نفسيتك؟ أبدا الحمد لله طيب، ما في اكتئاب، دور منه ما فيه أبدا أي شيء. طيب وش تحس فيه وانت جالس لحالك كذا؟ قال والله أنا سعيد بوحدتي، سعيد بوحدتي. أوكي. طبعا هو سعيد بوحدته، لكن الوحدة أو الوحدة لشخص مثلا في مثل عمري طبعا هي سيئة ما في شك أعتقد في كل الأحوال، لكن قد لا تفقدني الكثير بقدر ما تفقد شاب في بداية حياته. الشاب اللي يحتاج يكون مع الناس، إنه فرصه للعمل، فرصه للحياة، فرصه للتعارف، فرصه للتعلم المهارات الحياتية المختلفة. الآن صرنا نشوف قضية الوحدة هذه في الأطفال من سن مبكرة. يعني صار يجيني في العيادة ناس كثير جايين يا دكتور ولد ما يطلع، ما يروح، ما يجي، لكنه ما يبدو أنه حزين لأنه قاعد يسوي أشياء في البيت، يعني ألعاب إلكترونية على الجوال كذا. طبعا جزء منها ترى ممكن يكون إدمان الأجهزة الإلكترونية، يعني إدمان، لكن الناس ما يشوفون إدمان لأنه كل واحد يمسك جواله، فلما يكون جالس على جواله الحالة ما يعتبرون هذا إدمان. هذا الإدمان بس كذا صفة مجازية ولا مرض؟ لا إدمان. إدمان. يعني في عندي بعض طلاب الجامعة اللي تلقاه طالب متميز درس أول سنة ثاني سنة، بعدين طاح في الألعاب الإلكترونية هذه، بدل ما يكون طالب متميز صار يجيب جيد مقبول، بدأ يرسب، خسر الجامعة بس لأنه أصبحت يعني الإدمان. وش فكرة الإدمان؟ أنك شيء المفروض أنك تمتلك يمتلكك هو، فصار الجوال أو المخدر أو اللي يكون صار هو اللي يمتلكك. العادة هذه صارت تملكك على حساب أي شيء آخر، فيصير علشان العادة هذه سواء كان عادة استخدام أو عادة الجوال مواد يعني أو الجوال، صارت على حساب علاقاتك الاجتماعية، على حساب دراستك، على حساب عملك، على حساب أسرتك. هنا صارت المسألة. طيب بالنسبة للطفل وش ممكن الحل؟ ما في مكان ثاني. إيه ما في مكان. إنه مدارس يعني الحين مدارس بترجع فكويس. مدارس ترجع وأنا أشوف الآن أيضا قد أتكلم عن الرياض، أعتقد أن في الأماكن الأخرى بيكون نفس الشيء. أصبح في انتباه لأنه من الأهالي ومن الجهات اللي يبون يستثمرون وكذا، أنه في انتباه إلى أنه الأطفال ما عاد صار لهم مكان. الأطفال استحوذت عليهم الأجهزة الإلكترونية. الأطفال أصبح طفل ما عنده أحد تلقاه صار نص لغة إنجليزية. ليش؟ من الألعاب والأشياء هذه. أيوة. ما عاد صار يعرف يتعامل مع الناس اللي حوله. أمه وأبوه ما يبيهم، منين يصبح الصباح ماسك الجوال. فالأهل بدأوا ينتبهون لأنه قد تكون مشكلة، بدأوا يطلبون خدمات ما يلقون خدمات. اللي بيوفر خدمات بدأ يسوون خدمات. الآن أصبح فيه يسمونها دور الضيافة أو شيء من القبيل، تقدم خدمات زي كذا يجتمعون في الأطفال وتكون فيها ترفيه وتعليم وكذا.
ما هي تابعة للتعليم بمعنى أنه فيها مدارس وكذا محلات تجارية، بس أنها بالضبط تقدم يعني نوع من التفاعل الاجتماعي الخاص بالأطفال. برجع للعادات اللي ممكن تساعد في أنه تكون صحتي النفسية جيدة. التغذية الصحية ما مدى أثرها على شوف أنا بنقل لك دراسة أو عدة دراسات حقي أنا قرأت فيها تتكلم عن السعادة. السعادة اللي تعني أنه ما عندك اكتئاب، ما عندك قلق، ما عندك كذا. فكان يتكلم أنه هالسعادة بفلوس. في النهاية الخلاصة لا، أن السعادة ما هي بفلوس. ممكن تكون عندك فلوس لكنك ما تكون سعيد. طيب وش السعادة فيه؟ وجد أنه السعادة لها علاقة بعدة أشياء. أول شيء بالعلاقات الاجتماعية، مثل ما قلنا الإنسان اللي عنده علاقات اجتماعية أكثر سعادة من الإنسان الانطوائي. النجاح المستحق. إيش معنى النجاح المستحق؟ أني أنا درست ولا اشتغلت وحققت نجاح، غير اللي زي ما قلنا قبل شوي في الثانوية ودخل مدرسة خاصة ونجح وكذا. حتى النجاح ما يستمتع بنجاحه لأنه يعرف أنه، لكن لما أنت تتعب في شيء وتحققه، لا، هذه يعني تعطيك نتيجة أكثر. أنا قاعد أنسى أنا فترة أنا قريها، لكن هذه نقطتين. النقطة الثانية التركيز على الأشياء الإيجابية. وكان أحد العلماء تخصص علم النفس الإيجابي كان يتكلم عن أنه في بعض الأشياء الصغيرة اللي ممكن تسويها تساعدك أنك تعكس نمط التفكير السلبي اللي عندك. يعني احنا كلنا تمر علينا في حياتنا أشياء جميلة، جلسة أنا وياك الآن جلسة حلوة، لكن لما أروح البيت مثلا بنام الليلة ما راح يمكن أتذكر الجلسة هذه، أتذكر إيش قال لي فلان اليوم حسبي الله عليه، ولا اليوم مثلا خسرت كذا، اليوم صار لي كذا، معاملة عكست كذا. يعني يقول لك الأشياء اللي دائما يتذكر الإنسان قبل النوم غالبا تكون الأشياء السلبية. فشلون تقصر نفسك قسرا على أنك تتذكر الأشياء الإيجابية؟ كان يقترح أنك تجيب مفكرة صغيرة وتكتب فيها كل يوم قبل ما تنام 4 مواقف زينة حصلت لك. مو بالضرورة تكون مواقف يعني كبيرة، قد تكون مثلا فتحت الشباك وكان الهواء زين وبراد وكذا، قد تكون كاسة قهوة زي الكاسة هذه وطعمها حلو وانبسطت فيها، قد يكون حصل موقف وضحكت عليه، أي شيء من الأشياء هذه. بس سجلها وأعد دقيقة واحدة أنك تتأمل المشهد هذا. تخيل التأمل اللي قلنا قبل شوي، الرائحة، درجة الحرارة، اللون، الضوء، كل الأشياء هذه. أعطى دقيقة واحدة، انتقل المشهد اللي بعد دقيقة، المشهد اللي بعد دقيقة 4 مرات، سب الله ونام. لما أنت تتعلم أنك تذكر الأشياء الإيجابية راح تلقائيا تلقى لا أنه الأشياء الإيجابية هاي أول ما يتبادر ذهنك، لأنك دربت نفسك عليها مرة ومرتين وسنة وسنتين، أصبحت جزء منك، ما صارت مجرد شيء أنا أحاول أسويه. الشيء الثاني لما يجي شيء أقوى منك وتبدأ تشوف الدنيا ظلمت، طلع المفكرة هذه وفتش فيها، شوف قديش ربي. طبعا أنا أسميها سجل النعم، وكان يسميها الذكريات أو شيء من القبيل. فهذا سجل نعم يا أخي. أنت لما يعني حاجة تشربها وطعمها حلو وتستمتع فيها، هذه نعمة. لما أنت تشعر بالهواء البارد نعمة. لما يصير مشهد حلو تضحك عليه وأنت بصحة وعافية نعمة. لما ربي حفظ لك أحد نعمة. فالنعم هذه تمر علينا كل يوم. لما أنت مرة ينقصك شيء ولا يمرض لك أحد ولا تخسر شيء، بعدين تفتش في السجل هذا وتلقى قديش أنت كنت عايش في النعم ولا زلت عايش في النعم، يهون عليك المصيبة أو المشكلة اللي صارت عندك هذه. وحتى ما تصير شعورك فيها زي شعورك لما تكون أنت تفكيرك سلبي ومتعود على الأشياء السلبية. يصير هذه زي اللي نشاز، يعني أوكي ممكن تحس فيها لكن ما راح يكون تأثيرها أقوى عليك من السابق. بس هل ممكن تكون هذه أنك تساعدك في أنك تهرب من مواجهة الواقع؟ فلما تجيك مصيبة أو أنه حزن يجب أن تحزن، فليش تهرب إلى أنك تكتشف وش الأشياء اللي أنت ما تهرب ولن تخليك، يعني هالأسلوب هذا ما راح يخليك أنه والله يموت لك أحد وتكون مبسوط ومستانس، لا، بس راح يخلي وقع المصيبة عليك، وقع الألم عليك أخف، وهذا هو المطلوب. هي المشكلة اللي تنقل الإنسان من الوضع السوي إلى وضع الأمراض النفسية، لما الأشياء العادية اللي ممكن تصير لأي إنسان، يموت الأحد، يمرض، يخسر كذا، تؤثر فيه تأثير
غير عادي، يعني أصبح وقع عليه أكبر من الوقع العادي. هنا دخلنا لا في مشكلة نفسية. طيب على التغذية، الأكل له أثر نفسي؟ أنا ما أملك حقيقة معلومات يعني كيميائية عليه، لكن معروف إنه فيه إنه فكرة إنك تفصل النفس عن الجسم هذه ترى فكرة مصطنعة. أنا قبل شوي نقول نفس جسمية لأن كلها مع بعض. أنت لما تكون تهتم بتغذيتك، تهتم بصحتك، برياضتك، بالمشي كذا، أنت اهتميت بصحتك الجسمانية، وبالتالي راح تكون صحتك النفسية أحسن من واحد ما اهتم بصحته، ولذلك جاه سكر، جاه ضغط، زيادة وزن، احتكاك في الركب، ما عاد يقدر يمشي. يعني فرق في الصحة النفسية بين الاثنين. حتى أنه يعني العلاقة ما بين الأمراض الميتابوليك، أمراض الأيض أو أمراض التمثيل الغذائي زي السكر وزي الدهون وزي هذه، العلاقة بينها وبين الأمراض النفسية علاقة وطيدة. يعني مرضى السكر أكثر عرضة للاكتئاب، مرضى الناس اللي عندهم صلب الشرايين وكذا أكثر عرضة للأمراض النفسية من غيرهم. والعكس صحيح أيضا، يعني اللي عنده مثلا مشاكل اكتئاب أكثر عرضة للأمراض السكر. نعم. والناس اللي عندهم القلق وكذا أكثر عرضة لأمراض تصلب الشرايين والقلب. طيب ودي آخر حاجة اللي تجي في بالي الحين، النوم، أثر النوم على برضو على الصحة النفسية. نعم، النوم طبعا هو حاجة من حاجات الجسم، مثل حاجة الجسم للغذاء، الجسم أيضا يحتاج للنوم، ويحتاج إلى ساعات كافية من النوم. طبعا لما نقول ساعات كافية من النوم، احنا مشكلتنا في العيادة النفسية ترى في الناس اللي يجون يقول أنا لو بكرة عندي مثلا موضوع ولا شيء أنا ذاك اليوم ما أنام، ولو ما نمت ما أقدر أروح الشغل فأضطر أغيب ذاك اليوم، يعني ما أقدر أتنازل عن يوم واحد بدون نوم. طبعا هذا مو صح. الحقيقة تنازل عن يوم يومين إذا في ظروف، إذا في شيء يستدعي. لكن هل ممكن تتنازل عن نوم جيد لفترة طويلة؟ لا، هذا مضر على الصحة النفسية ومضر حتى على الصحة الجسدية. يعني معروف مثلا قلة النوم مرتبطة بالشيخوخة وتقدم العمر أكثر. يعني يبدو الإنسان مثلا اللي نومه قليل أكبر من عمره، لأن يعني تستهلك الخلايا وكذا، الأيجينج للخلايا. أيضا يأثر على التركيز. بس لما نقول النوم جيد وش نقصد فيه؟ النوم جيد نتكلم عن الكواليتي حقة النوم وساعات النوم. ساعات النوم المعتادة من 5 ساعات إلى 7 ساعات، هذا الحد الطبيعي. الكواليتي حقة النوم واللي النوم اللي الإنسان يمر فيه بمراحل النوم مختلفة. يعني مثلا على سبيل المثال الناس اللي عندهم انقطاع النفس، ناس مثلا عندهم سمنة ولا عندهم مشاكل في التنفس ولا كذا، اللي عندهم انقطاع النفس صحيح هو ينام ويقولوا خلاص نمت البارح الساعة 10 وما قمت إلا الفجر ولا كذا، لكن في نفس الوقت تلقاه أثناء النهار طول الوقت وقاعد ينعس. ليش؟ لأن كل شوي ينقطع نفسه فيستيقظ، فما مر بدورة النوم الطبيعية اللي هي الخفيف ثم العميق إلى ذا، وبعدين دورة مرحلة الأحلام ترجع مرة ثانية. لأن كل مرحلة من مراحل النوم هذه لها مهام تؤديها. فلما ما ينام تلقى في النهار دائما نعسان، تركيزه ضعيف، أداء إذا كان يعمل ضعيف، ذاكرته حتى راح تكون ضعيفة. أوكي. طيب يعني هو النوم سالفة بس في تطبيق ذكرت الحين على طاري قياس جودة النوم، في ظاهر أكثر من تطبيق ظاهر اسمه سليب سايكل، فبس برضه بحطه في الرابط. يقيس كذا جودة النوم بناء على الميكروفون وكذا. ما أدري عن دقة حقيقة، يعني يعطيك على الأقل تصور. إيه، لكن يقيس الحركة، يعني قديش أنت تحركت مثلا، بالذات يكون مربوط مثلا بالساعة إلكترونية أو كذا، يعني ممكن يعطي مؤشر. لكن ترى أحيانا الدخول في التقنية هذه يخليك توعى على شيء المفروض أنت ما تكون واعي عليه. المفروض إنه يعني شيء عملية تلقائية، تروح الفراش تطفي النور ودخل شوي وتنام وخلاص، ما أدري عن نفسك. لما تكون منتبه إني نمت ولا ما نمت، هذا يخليك متيقظ ومنتظر النوم.
ما تنتظر النوم هيجيك النوم يتأخر، فتبدأ تدخل في مشكلة أنه أنا عندي أرق، أنا ما يجيني النوم، أنا ما نمت كذا. فاستخدام التقنية أحيانا قد تعطيك قراءات ما تكون يكون أثرها عليك سلبي، بغض النظر عن كانت صحيحة ولا لا. تمام. اي لا، التقنيه يعني زي ما يقولون سلاح ذو حدين. لكن لكن يعني هي في الأخير إنه ممكن أنت تتعامل معها زي ما تتعامل مع أي شيء ثاني، لكن لها فوائد مختلفة. آخر شيء ودي أدخله هو كذا مقالة قرأتها لك وحسيت إن يعني أني أواجه نفس المشكلة هذه، فخلني أسولف فيها شوي. وهي كيف تقول لا. فيعني كثير من الناس ما تعرف تقول لا يعني، ومحاكيك أولهم. فيعني ليش أهمية إنه الواحد يقول لا؟ إذا أنت قرأتها، أنا ما أدري في المقالة هذه ولا في مكان ثاني، بس أعتقد في المقالة هذه أنا قلت إن لم تكن ذئبا أكلتك الكلاب. إذا حتى مو بالذئاب، حتى الكلاب تتجرأ عليك. فالمقصد إنه أنت لما تقول لا أنت لما تقول لا أنت تحمي نفسك. فالفكرة إنه اللي ما يقدر يقول لا هو ما يعرف يقولها في الوقت المناسب، فبالتالي ممكن تنتهك حقوقه، ممكن يخسر. يعني طبعا أحكي من واقع العيادة النفسية، تلقى واحد في عمل ما يقدر يقول لا زملاء، فبالتالي يرمون الشغل عليه. أبو فلان والله أنا عندي شغل اليوم، سمطر عمرك كيف أنا أسويها، لا يهمك أبد، خذ راحتك. طبعا يوم على يوم بدأوا يكتشفون أنه يعني لو عندي حاجة برا أنا أحتاج إني أطلع لها، ممكن أخرها، ما راح أخرها لأني بقى بيقوم بالشغل. ففي النهاية تلقى المسكين هذا يجي أول واحد ويطلع آخر واحد، ولما يقدم يبي إجازة يقول لا ما نقدر نستغني عنك، لأنه فعلا هو الشغال الوحيد. لما يجي مثلا دورات ولا شيء يطلعون هم، هو ما يطلع. ليش؟ لأن الشغل بيتوقف لو طلع. فيصير هو أخذ أسوأ ما في الموضوع، أخذ شغل الكثير والدورات الأقل والإجازة الأقل، وغيره اللي ما يشتغلون ويدافعون عن نفسهم ويأخذون حقوقهم أو أكثر من حقوقهم، حقوق غيرهم بعد، هم اللي حصلوا على الإجازات وحصلوا على الدورات وحصلوا على الترقيات. طيب ليش؟ لأنه ما يقدر يقول لا. إيه بس هذا يعني مثل متطرف يعني. أي بالضبط، إحنا ما نبي ناس يصيرون مثل متطرف. فأنت لما تقول لا مو بالمقصود إنك تتطرف الناحية الأخرى وتقول لا على كل شيء وتصير إنسان عنيد ووقح وغير متعاون وكذا. إحنا بدك تقول لا في الوقت المناسب، يعني يكون عندك الحساسية الكافية إنك تعرف متى أقول لا، ومتى إنه الشخص هذا قاعد يعني ياخذ من حقي. ما عندي مانع إن نتعاون مرة واحدة عشان نعطيه يعني كل بجانب حسن الظن، لكن يعني ما ودي إنه يزعل بعد. إيه معليش، أنا ما ودي إنه يزعل، بس إذا كان في النهاية لازم يزعل واحد منا، لا هو اللي يزعل. لأنه في النهاية لازم يزعل واحد منا، يعني يا بتنكد أنا وبزعل ولا هو بيزعل. وبالمناسبة هذا يصير. أنا أذكر واحد من زمان الله يذكره بالخير، كان طبيب في جراحة، وكان يعني مهتم كثير لدرجة أنه ما كان مطلوب منه يجي الخميس والجمعة، لكن كان إجازة الخميس والجمعة، فكان يجي الخميس ويجي الجمعة ويشوف المرضى ويشيك عليهم كل شيء، مع أنه في طبي مناوب في كل شيء مو مطلوب منه أبدا. فجاء مرة من المرات صار له ظرف ما جاء الخميس والجمعة. يوم السبت أخذ تأنيب لين قال بس من الاستشاريين، وينك ما جيت؟ ما هو مطلوب مني أجي. فيصبح العطاء اللي أنت تعطيه وتعتقد أن الناس يقدرونه أصبح يعتبرونه واجب عليك. فالمكسب اللي أنت كنت تتوقع أنك كسبت أنه يقدرون ويشوفون أنا إنسان كويس ولا كذا، لا، هم يشوفونك إنسان ضعيف، هم يشوفونك إنسان مدام تغيرت ولا ما جيت ولا ما سويت الشيء اللي أنت متعود أنك تسويه، أنك إنسان سيء ولا أنك مقصر ولا كذا، لأنه تعودوا على الجانب هذا. وهذه بالمناسبة ترى ما هو في العلاقات العامة، احنا ضربنا مثال فيها في كل العلاقات. يعني لما أنتم زميلك في العمل تجون أول مرة، كل واحد منكم قاعد يشوف المساحة اللي ممكن، أنا دائما أقول المساحة اللي تمدد فيها. زين،
لما تتزوج أنت وزوجتك كل واحد قاعد يجرب الثاني. طبعا لا نقصد سوء بالمناسبة، يعني ترى الناس ما يسوونها عمدا، لكن لما المرأة مثلا تشوف يعني زوجها ضعيف وكذا تضطر هي تقوم بالأدوار ذا يعني تستحوذ على الصلاحيات. لما الرجال يشوف الحرمة اللي عنده مثلا ولا زوجته ما هي يعني مالية مكانها، يبدأ أيضا يسيطر عليها أحيانا بدوافع زينة بالمناسبة في الحياة الزوجية، بدوافع جيدة وخيرة. يعني المرأة تقول لها ما أوزع زوجي وكذا، فتقوم تصير معطاء إلين هو يكتسحها تماما، يعني يصير ما لها أي حقوق، لا تطلع ولا تروح ولا تتكلم ولا تلبس ولا أي شيء إلا بإذنه. طبعا بعيد عن مسألة حسن التبعل، بعيد عن مسألة العلاقة الزوجية الطيبة، بعيد عن الأخلاق. أصبح فيه يعني في الحالة هذه نوع من الاضطهاد. أنا ماني بعممه، لكن أضرب لك مثال أنه في كل علاقة تبدأ لو في طرف ضعيف الطرف الثاني راح يستحوذ عليه. فدور أنك تقول لا في الوقت المناسب، بحيث أنه تحافظ على يعني حقوقك أنت بما لا يغمط حقوق الطرف الآخر. ممتاز. وأنا بالمناسبة استغرب يعني حتى في بعض مثلا نضرب مثال بالرجال والنساء، يجي بعض الرجال مثلا تلقاه مسيطر على زوجته بشكل كبير جدا. أنا أستغرب وأقول لهم يا أخي أنت الآن تقولها لا تطلع ولا تروح ولا تجي ولا تتكلم ولا تسوي إلا بإذنك، كيف تأمنها أنها تربي عيالك وهي أصلا أنت ما تأمنها يعني تشك خيط في إبرة؟ يعني بالعكس أنت مصلحتك ترى أنها تكون مرأة قوية وتسنع وتأخذ قرارات من نفسها، لأن هي هي أم العيال، هي اللي بتكون تربي العيال. لا عجيب والله. طيب إلى بما أنك تحت الزواج وكذا، تذكرت القصة اللي حصلت قبل كم ظهر أسبوع. فكان اللي دهس زوج فكان يعني يطلع يعني سالفة إنه يجب على الناس إنها تفحص وزي كذا، وأفهم نقطتك ورأيك في عدم الفحص، بس وش الحل؟ مثل أي شيء آخر. أعتقد أنه ما في حلول قاطعة في الموضوع هذا. أنا سألت عنها وقلت أنه لا يزال أسلوب الاستخباراتي المعتاد، أنه نسأل عن الولد ويصلي ولا ما يصلي، ونسأل في عمله ونسأل، هذا لا تزال أسلوب فعال، لأنه لن يتفق الناس في العمل والناس في الحارة والمعارف على مدح شخص إذا كان هو إنسان سيء، لا بد حتى يوجد فيه. فهذا أسلوب فعال، بس أنه لازم يطبق. الشيء الثاني، الأشياء الكبيرة راح تعرفها من لن تخطئها العين. يعني واحد مثلا يعني شخصيته ضعيفة مرة، ولا عنده مشكلة في قدرات الاجتماعية ولا العقلية ولا كذا، أي إنسان عقلي بيعرف أن الإنسان هذا ما هو طبيعي. الأشياء الأخرى هذه حتى لو وجدت، بقية الأشياء البسيطة هذه حتى وإن وجدت فما يمكن معرفتها، وممكن في نفس الوقت التعايش معها. ونفس الاحتمالات اللي بتاخذها أنت إذا كان بيجي على اسم مثلا أختك ولا بنتك، هي نفس الاحتمالات اللي بياخذها الرجال اللي بياخذ بنتك. يعني وبعد ما يدري عن بنتك، بالعكس أنت ممكن تسأل عنها في عمل، لكن هو وين يسأل عن بنتك؟ ما يقدر يسأل عنها. ففي قدر من المخاطرة يعني لابد أنه يؤخذ. الباقي من خلال السؤال ومن خلال معرفة الناس. يعني تعرف أن تحكم على الناس يعني على الفرد نفسه، لكن أيضا تحكم من خلال العائلة. يعني أذكر قبل أسبوع يمكن جتني واحدة بنتها تعالج عندي، فتسألني إنه بنتي جالها عريس، بس إنه مترددين وش رأيك وكذا. فقلت أول شيء ترى هذه مشكلة اجتماعية ما يسأل فيها الطبيب النفسي. لكن عجبني فيها قالت إنه بس يا دكتور لاحظت إنه عندهم في أسرتهم الطلاق كثير. طيب نقطة جيدة جدا. أنا ما أول مرة أسمعها إنه من أحد يقولها بهالوضوح هذه. أنت تتكلم عن إنه إذا أسرة عندهم الطلاق كثير، احتمال يكون عندهم مشكلة. هذه مشكلة في الأسرة، مشكلة علاقات، مشكلة تعامل، مشكلة شخصيات، مشكلة مفاهيم إنه عادي يطلق ويتزوج عادي. هذه أيضا لازم أخذها في الاعتبار أنا لما بزوج بنتي. فمعرفة الأشياء هذه هي كلها تساهم، معرفة الأب، معرفة الأخوان، معرفة الشخص نفسه، كلها تساهم في اختيار شريك الحياة.
ولا يمكن تحت أي شكل من الأشكال إنه أي فحص إجباري قبل الزواج إنه أي من الأطراف يعرف إذا عنده مشكلة. لا فحص إجباري. شوف أنت الآن لما المريض يروح العيادة النفسية هو يروح بمحض اختياره ومن مصلحته هو أنه يقول الصراحة علشان يحصل على تشخيص صحيح. إذا راح هو مضطر أنه يروح لأنه والله نظام الدولة يطلب الشيء هذا، فهو بيروح ويدافع عنده أنه يظهر أحسن ما عنده ويخفي أسوأ ما عنده. بس الطبيب ما يقدر يكتشف. الطبيب ما يقدر يكتشف. لا ما يقدر. يعني صحيح في اختبارات وممكن فيها يعني فيها جانب اختبار الكذب أو كذا، لكنها ليست كافية أنك تحكم على الشخص هذا أنه صالح الزواج ولا غير. يعني هذه القرار فيها قرار كبير. سالفة والله صعبة. يعني فالمسألة يعني معقدة جدا. لكن الله يعين. يعني هذه على الحالة هذه ودي أعرف هل في أي من الحالات اللي جوك على مر هذه السنين يعني سمعت بعدها أنه انتحر أو انتحرت؟ في طبعا، بس ما هي كثير. يعني لو نقارنها مثلا بالنسب أو الفريكونسي أو معدل حدوثها لما كنت مثلا في التدريب قبل 30 سنة في كندا، لا في كندا أكثر بكثير. يعني محاولات الانتحار حتى بغض النظر عن الانتحار فعليا ولا يعني مات ولا لا، محاولات الانتحار برا كثيرة. عندنا بدأت تزيد لأنه نفس الكلام اللي قبل الحشاشة النفسية وما عاد يتحملون وأي شيء خلاص بقى أنهي حياتي وكذا. هو لا يقصد فعلا أنه ينهي حياته، لكن هي في لحظة من اللحظات شعر أنه هذا الخيار اللي أمامه. فمحاولة الانتحار كثير وأكثر في النساء أكثر منها في الرجال، لكن المحاولات الناجحة في الرجال أكثر منها في النساء. هذا عالميا بالمناسبة. يعني الرجال لما يتكلم عن الانتحار ده مين بزنس. المرأة غالبا هي نداء استغاثة. طبعا هذا لا يعني أنه والله نعتبر النساء دائما كذا ما نأخذ، لا، أي كلمة انتحار احنا في الطب النفسي نأخذها بجدية طبعا. ونبحث فيها ونسأل وكذا، وإذا كان في داعي ندخل المستشفى ونوصل الأهل وكذا. يعني نأخذ في احتياطاتنا. إذا حسيت أنه فعلا بينتحر وش تسوي؟ لما يكون تحس بينتحر مباشرة أنت دخل المستشفى. طبعا احنا ترى تختلف من بلد إلى بلد. يعني ما عندنا نظام الصحة النفسية في كندا. لما كنت كنا في التدريب، لا، أنت كان أمرك أنت بأنه تكتب إنه يدخل مستشفى، يدخل مستشفى. لا يملك أنه يقول لا. المريض لا يملك أنه يقول لا. ولو طلبت الشرطة يجون الشرطة يدخلون المستشفى لمدة عدد معين من الأيام، 3 أيام اللي هي فترة التقييم مرة ثانية. لو رأيت أنه يدخل أنه يبقى في المستشفى تعقد لجنة محكمة مستعجلة، يعني منها شخص من وجهاء المجتمع أو كذا، وفيها طبيب نفسي وفيها قاضي، ويجون يجلسون معك، يجلسون مع المريض ويسمعوا منك يسمعوا منه، وممكن يدور رأيك بأنه يقعد مدة 15 يوم ثانية وبعدين تعقد لجنة ثانية، أو أنه لا يقول لك ما رأيك مو بصحيح ويطلع. طبعا أنت ممكن تطلب يعني زي نظام هنا. لا هنا برا. الآن موجود نظام زي كذا بس إنه ما فعل إلى الآن. ما فعل. فأنت في الحالة هذه مالك إلا أنك تكتب له دخول المستشفى وتقول لها لا لازم يروح المستشفى، وطبعا بلغتكم وتسجلها عندك. إذا ما في أهل ولا شيء أنت ممكن تبلغ الجهات الرسمية بحيث أنك توثق الشيء هذا وتعمل ما في جهدك أن المريض فعلا يروح المستشفى، سواء كان بضغط من الأهل أو بتوجيه منك مباشرة أو عن طريق الجهات الرسمية. لكن في حالات فعلا انتحروا. في حالات فعلا انتحروا. وإذا الأهل ما يبغون يدخلون المستشفى يروح البيت. هو حقيقة ما يبون يدخلونه. يعني أنا أتكلم عن نفسي، أنا ما قد واجهتني أبدا حالة أنه شخص قصر أو الأهل ولا ما حاول ولا لا. لما نقول لهم ترى الموضوع جد لا يأخذونه فعلا جد. وش بتدخلون المستشفى؟ وش يسوون له؟ على الأقل يحمى من نفسه. يعني يدخل المستشفى نصك عليه يتعالج إذا كان عنده اكتئاب، إذا كان عنده ذهان، إذا كان عنده كذا، إلين يتجاوز مرحلة الخطر. بعد كذا ممكن يكمل علاجه في العيادات الخارجية. يعني الله يكون بعون العائلات اللي زي كذا والناس اللي عندهم هذه المشاكل، فالله يشفي الجميع. آمين. ويسهل. يعني مسألة انتحار حسنا برضو من المسائل المهمة اللي كذا يغض النظر عنها، كما لو أنها موجودة في المجتمع. يعني يمكننا بس محاولة عدم اعتراف فيها. أول نوع من العار بالمناسبة. يعني بعض الحالات ممكن يصير في انتحار حتى برا، بس لا يمكن أكثر شوية
لو يصير حالة انتحار ولا كذا تخفى وما يقال إنه حالة انتحار، وقال إنه شيء أساس بس ما يظهر للناس إنه والله أبونا ولا ولدنا ولا بنتنا انتحر. إيه يعني زي الجوال اللي انتحر قبل شوي. طيب أنا يعني بأشكرك حقيقة، يعني جزيل الشكر على كل اللي تسويه، سواء على حسابك في تويتر أو على اهتمامك بتوعية المجتمع بالصحة النفسية وأهميتها، وعلى وجودك معنا وقبول هذه الدعوة. يعني الله يعطيكم العافية. لخبطناك شوي. لا، أنا أعتقد أنه حتى هالجلسة هذه هي مساهمة لزيادة الثقافة النفسية والوعي النفسي، فأنا أشكركم عليها جزيل الشكر. شكرا جزيلا. بارك الله فيك. يعطيك العافية. شكرا لك، شكرا لكم. شكرا لصالح باسلامة وعبد الوهاب العمري خلف الكاميرات، وفي إعداد هذه الحلقة سحر سليمان، الهندسة الصوتية عند محمد الحسن، وتحرير هذه الحلقة جميل عبد الأحد. هذا فنجان، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض.